مرحبا بكم شباب في البودكاست. قبل ما نبداو كل شيء، قبل ما نحكيو على الكرة، نحبوا نترحموا على اخواتنا في فلسطين، الله يرحمهم. وما تنساوش ديما توصلوا لهم صوتهم، تبارتاجيو الفيديوهات، بارتاجيو التصاور، تبويكوتيو، وربي ينصرهم. امين ينصرهم، امين. قبل ما نبداو كل شيء خويا، جاي باش تنبر علي على البقلاوه. تفضل. قبل ما نبداو نحكيو من توا، جاي باش تنبر علي بالله. عماد ما جاش، عارفوا عماد مازال يجري، عماد مازال يجري من هادي النايف، مش مصدق، مازال بايت من هادي النايف. قريب باش يجيني انا نتفرج في الجبل في اخر الدنيا في تونس، قريب يخلط علي. مش مصدق بالرسمي، سامي مش مصدق، صدقني مش مصدق. ربي يهديه خويا، اما تو يجي في البلاي اوف، تو يجي خويا والله بصحتهم خويا جمهور البقلاوه، نبر علينا تو نجيو وعملوهم مازال. المهم سعيد سيفي هذيك شنو تستنى انت في ال saison كاملة؟ سعيد سيفي يخرج. تعمل في جديد خويا. ولا شكون تتوقع entraîneur جديد؟ تو جي تو نحكيو فيه في الاندية التونسية. باهي باش نبداو من الاول شباب، نحكيو على الكره الاوروبية. نبداو بالبريمير ليج، نشوفوا في البريمير ليج الاولاد، نشوفوا في توا معناها ليفربول وقت اللي نصوروا نحن توا ليفربول هي الاولى، الارسنال مازالت ما لعبتش ترحم بعد، هذا في وقت التصوير. السيتي ربحت بالسيف، معناها شطر saison فيه des surprises، استون فيلا، مانشستر يونايتد تطلع، تشيلسي مرة الفوق مرة اللوطه. اعطيوني رايكم في البريمير ليج ال saison ذي. نبداو بك انت ذي. كرة عندك. كرة عندك. بريمير ليج يا خويا موسم السنة موسم خيالي، الاطراح اللي ريناهم معناها بالرسمي اطراح ما صاروش قبل في البريمير ليج. ديما معناتها معودين في البريمير ليج الكرة موجودة، فما rendement، فما niveau عالمي بعيد برشا على الدوريات الاخرين، بعيد على الدوري الاسباني، بعيد على الايطالي، بعيد عليهم الكل. اقوى دوري في العالم. وعند السيتي عام السنة ترشح السيتي، عند السيتي عام السنة باش تهز السيتي بعد كاس العالم للاندية. اما عندي سؤال انا لهنا به، ما تراش اللي مانشستر سيتي السنة ماهيش كيما عمناول، نقص منها غوندوغان، نقص منها محرز، به جابوا دوكو باهي، اما تحس السيتي ماهيش كيما عمناول. déjà توا معناها في ال classement ماهيش الاولى ماهيش الثانية، قاعدة تربح بالسيف، كي غيب لها جوارات ولات السيتي معناها surtout رودري، فهمني. bon دي بروين نرى انه قاعد ينجم يعوضوا بيب، اما مثلا غيابات رودري السيتي ماهيش تلعب ماهيش تربح. حتى dernièrement كي ربحت تربح بال2-1 وبالسيف. bon ربحت ايفرتون 3-1، تفرجت في 3-1، ما ربحتش بالسيف، راهي عديت deuxième mi-temps قلب الطرح، قلب الطرح وعديت طرح هايل برشا. الفاريس يا خويا الاكثر واحد استفاد من غياب هالاند ودي بروين هو الفاريس. اما مع النواقص انت تشوف نواقص bon 3-1 باهي، اما quand même ماهيش السيتي OK معاك، اما ماهيش السيتي نتاع عمناول. السيتي راهي نتاع عمناول ما ترحمش. صحيح. لهنا فما نواقص، معناها هل ترى انه فما chance للارسنال وليفربول؟ والله انا كي تجي نشوف ما ريتش الحقيقة نواقص par rapport عمناول السيتي، راهي وصلت 9 شهور وهي خسرت الصدارة، 9 شهور هي خسرت الصدارة، وكيف كيف فما نواقص، فما بعد جوارات مضروبة، وفي الاخر هزتها. يعني حتى سنيف كتير فريش. نتفرج مرة في interview نتاع غوارديولا، سالوه على كيفاش باش يخرج كانسيلو، يعني كل قال لهم كان باش نقعد انا نعمل على نفس الجوارات كل عام نفس الحكاية باش تشكيلتي باش تفقد القيمة نتاعها. يعني ما نعرفش انا soi-disant entraîneur الاخرين باش يحرقوا لي انا ال forme نتاعي والتكتيك نتاعي، هذاك علاش كل عام يحب يبدل وما يحبش يعمل على joueur برك. هذاك علاش فيسع ما سلم تحسه في غاندوغان ومحرز، وفيسع ما لقى التعويض نتاعو. هو القال كوفاسيتش ونونيز راهم من احسن ما فما زاد في وسط terrain، مازال ما جاش الاستغلال نتاعو. اما ديما غوارديولا عنده كل عام الملاعب كي يجي كيما غريليتش جاء قعد عام باش فهم ال système ومن بعد دخل في المنظومة بالضبط. ارسن فينجر يقول لك راهو joueur انت باش تحكم عليه صفقة ناجحة ولا لازمك تعملوا 6 شهور باش تحكم عليه، خاصة انه يكون ال joueur هذا مازال كي جاي من ligue اخرى. انت تصور انت واحد جاك من بلاد لبلاد وكان تبدا عليه لغة صعيبة، يحب له minimum 6 شهور باش تحكم عليه، خاطر فما حاجات اخرى à part انه ال terrain l'adaptation وسط ال groupe وسط البلاد هذيك وعيشت ونعرف عليه معرس ولا كل شيء، هذوما نعرفش des facteurs يحكموا زاد على ال joueur باش ينجح ولا هذيك. معناها انتم مع انه السيتي، انا مع السيتي الحقيقة ما رجع دي بروين زاد باش تكون، ما رجع دي بروين ولا باش يرجع ديو كيما عملوا. هو السيتي انا déjà قلتها باش في فيفري باش تشد الثنية باش تبدا تربح، اما ان شاء الله لا يا رب. سير اليكس ما نحبهاش السيتي. سير اليكس فيرجسون يقول لك ال championnat تبدا من افريل. باز. مازال. باز ال Fergie time مازال. في الاخر ديما ذاك. هي توا طيب. حتى من غير هالاند ودي بروين. هاك تشوف. صح هي. نجم. فودين في forme. فودين. الفاريز في forme، شكون كفارديول ووكر. وروبن وولكر كلهم في forme. لا عندها شو الكل effectif تلعب؟ مرعب، اما effectif تحسها تحت par rapport برناردو في العمناول. forme زاد. هو اسمعني، انا باش نتوقع على السيتي باش تهز، اما باش تكون صعيب. اجا انا عندي فكر او عندي فكر. واضح. اجا خويا نعطيو ال top 10 البريمير ليج. top 10 منظم امريكا. top 10 البريمير ليج. برا. بر نبدا انا به. المرتبة الاولى سيتي. سيتي منظم جو كبير. المرتبة الثانية ارسنال. حتى أنا أرسنال. ارسنال. المرتبة الثالثة ليفربول. موافقك. والله تنجم تقول انا والله كنت شكون تمشي تحط saison فيه؟ وترجع جواريتها راي من اللي سبا نقول نجم توتنهام. به توتنهام وأنا وياك أنا ليفربول. المرتبة الرابعة توتنهام. توتنهام. ليفربول. ليفربول به. المرتبة الخامسة استون نيوكاسل. فيلا انا نقول. استون فيلا سامحني. استون فيلا. برشولية المفاجأة بشوفوا شهر saison أخرى. مانشستر. المعلم صاحبي تنهاج. تنهاج. المرتبة الخامسة تنهاج. تبع فيه في السوريات راه شوف. تنهاج. شوف entraîneur. لا حول ولا قوة الا بالله. entraîneur صاحبي بكلمته. لا حول ولا قوة الا بالله. هذا كان قاعد. لا حول ولا قوة الا بالله. باش يهبلني هذا على دماغي. يا ودي اسمع اسمع اسمعني، الظروف لا شيء. شكون اللي جاب الصف به؟ اسمعني به، ايش نحكيو خويا؟ تنهاج هذايا رمانة تنهاج خنفركو رمانة مانشستر يونايتد. شو دخل مريم؟ كيش معايا صاحبي لا تنهاج. رمانة تنهاج هذايا نحب نحكي فيها عندي برشا. به بعد خلينا مانشستر نحكي. يونايتد به، بالنسبة لي انا مانشستر يونايتد الادارة جا تنهاج ال saison الاول عمل saison باهيه كمل الرابع. جا خرج كريستيانو قال كريستيانو هو المشكل وهو السبب وهو درا شنيا. مشكل من المشاكل. باهي مشكل من المشاكل. كانش كان باهي كريستيانو. مشكل من المشاكل. نمشي معاك. باهي. ال saison الثانية كل مرة يعمل مشكلة مع ال joueur هاو هو يعمل سانشو. مشاكل. هو اللي يعمل هو مشاكل. سامحني كي تشوف انت سانشو كيفاش يشي ترينا ويصبح. معناها المشكل في سانشو. سامحني. شو مدخلو تنهاج؟ باهي معناها هو مشكلة في قال سانشو، مشكلة في كريستيانو، ومشكلة فيه وفيه وفيه وفيه. اسمعني باهي، sorry، مانشستر يونايتد مشكلة كبيرة. عندك الادارة عندها دخل. باهي نقطة. تنهاج عنده دخل كبير. علاش؟ الميركاتو هذايا الميركاتو اللي الصيف اللي فات. هو كان شكون اللي جاب الجوارات؟ هو جاب جوارات. اي سامحني جايب جوارات انت محطوط فيه. جايب جوارات يتعامل سامحني تنهاج يتعامل مع مانشستر يونايتد وجوارات مانشستر يونايتد على اساس يتعامل مع اياكس امستردام. راي ما تتقارنش راي اياكس مانشستر. شو عامل مشكلة مع عنده سانشو équipe تاع مع squad. رونالدو مع فاران. اسمعني هذوما des stars ما تنجمش انت تعاملهم كيما معاملة جوارات الاياكس. حبيت ولا كرهت اياكس راهو académie تطلع اولاد صغار تعلمهم الكورة. منظم. اي OK اما مانشستر معناها نجوم في الجمعيات ولازم تعرف تتعامل معاهم. فاهمين. هو ويكبر برشا. اش معناه يكبر برشا؟ يعاند وراكب مخه. سامحني المرة اللي فاتت طرح نسيت شكون خرج يسالوا فيه على فاران لعب فيه جونز ما خلاه لعبش فاران. قالوا له علاش؟ قالوا له tactics. tactics شنو هي اللي tactics؟ برشا طراح راهو كوارث راهو مانشستر راهو مانشستر كارثة مع تنهاج. تنهاج بالنسبة لي انا مانشستر يونايتد اكبر برشا من تنهاج. ومانشستر ريتها باش تتحارب باش تبقى ديما فرد حلقة. كيفاش يجيب entraîneur saison الاول يعديه طيارة يكمل top four يكمل الثاني الثالث كما مثلا عمل مورينيو. saison اللي من بعدها تعاود نفس المشكلة. خلينا نتكلم تو. مشكلة من الادارة ومشكلة من تنهاج. وتنهاج نراه لازم ما يكملش في تنهاج هو اساس مشروع مانشستر يونايتد. ريت كان خرج تنهاج راه مشروع مانشستر الكل باش يطيح. شنو وين بجوار المشروع؟ بجوار. وين المشروع؟ شنو لك بجوار بجوار. راه فما حاجات hors terrain. تو أنا خويا hors terrain. باهي عندك مثلا سانشو مش مشكلته كي يقعد من 3 تاع الصباح يلعب لي باهي وفاران. باهي فاران كثرت الاصابات نتاعو طايح في يا ال rendement. لعب لا بالعب إيفانس كي رجع حاضر ما خويا. لعب إيفانس جونز. حاضر. قلت مخي في جونز انا ايفانس. ايفانس حاضر. ايفانس يلعب خويا. هذيك هي الجمعية ما يكبر عليها حتى joueur. ليه شو اسمعني. ثاني حاجة. لازمك تعرف تتعامل مع joueur باهي وراشفورد. الانتدابات اللي صاروا الراجل محطوط فيه ما عندوش équipe squad تجيب له جوارات. انت raison de plus على الكلام هذايا راجنيك ولد عمناول قال لنا بعثوا لي تقرير على نكونكو وقتها مازال ذلك في لايبزيغ قالوا له ما عنديش. انت تطلب تو هو جوارات اللي جابهم مارتينيز جابوه هو اونانا جابوه هو. حاجته بجوارات. لحظة برك بالنسبة شكون اخر l'arrière؟ ساندرو مارتينيز. شكون؟ انتوني. انتوني هذاك صفقة. انتوني ما يسحقش. مالاسيا جوارات جابهم هو. اي مريق. حتى أيوة هو. l'attaquant، سامحني، l'attaquant حتى joueur. جاب هويلاند. حتى شو عملوا joueur صفقات joueur اللي جابهم؟ بالشهيب يجيب المانشستر ما يمشيش توا في الظروف هذه ما يمشيش. ذاك علاش وصل يجيب في مرابط ويجيب في جوارات هكاكا ما عندوش ما تنجمش تقنع، فماش حاجات تقنع joueur. ليه زاد هو ما يعرفش يتحكم في ال vestiaire نتاعو والشيء بالعكس، على يتحكم في برا ال vestiaire على الشيء الآخر. على برا مشاكل. كيفاش؟ كل مرة مشكلة مع joueur، كل مرة مشكلة مع joueur. ايش يعمل هو؟ كل مرة مشكلة مع joueur. صاحبته هو يا اخي قالوا اسر وضرب في كل صاحبته. مرة عنده ال mentalité مشكلة مع نتاعو صفر joueur. أنتوني. شو ولا كل مرة سانشو ما مشكلة مع يمشيش joueur. terrain مشكلته هو هذاك. ما هي voilà، ما يعرفش يتعامل، ما يعرفش يتعامل. سامحني، انت entraîneur مانشستر يونايتد، c'est normal باش تلقى مشاكل. راشفورد هكاكا. ال joueur الاول عملناه في الجمعيه، السنة rendement طيح شد البنك هذيك هي. انا طلع نرى في اللي شو جاب تنهاج ما يعرفش يلعب، يتعامل مع يلعب. الجوارات، تنهاج ما يعرفش يتعامل مع ال joueurs les stars. بالعكس. تنهاج ما يعرفش يتعامل جملة مع les stars، عقليته مازالت نتاع اياكس امستردام. جملة. هم جوارات صغار هم لا، المعاملة تفرق. معناها سامحني، انت تمشي تتعامل مع ريال مدريد مثلا، تريني في ريال مدريد ولا مان يونايتد مع جوارات معناها des stars، تتعامل معهم على اساس جوارات اياكس، راك باش تفشل. طلع علاش ما يصيروش حكايات كيما هذوما في الريال؟ خاطر يعرف روحه كان يقعد مثلا تاع الصباح يلعب فورتنايت وبعد ما يمشيش يترينا، ينساها الريال وينسى حاجة bon اسمها ريال هذيك titulaire. حاجة اخرى. هذاك هو حب يفرض هذيك حاجة ال discipline اخرى. هو. هذيك حاجة اخرى. يحب يفرض ال discipline، مشاكل داخلية لازم تتنحى، هذاك علاش هو يفرض ال discipline بالعقوبات. ما عرفش يتعامل، هو يخرج يتكلم بالخايب على صحيح. جواريته في الميديا. هذا الحاجة الخايبة فيه، ما يحكيش على جواريته بالخايب. normalement انت يعتبروك اب، معناها تحمي جواريتك، ما تحكيش عليهم بالخايب. فما برشا مرات يخرج يحكي على جواريته بالخايب، سمعته قداش كيما برشا مرات زاد كوفر على جوارات. صحيح، اما ما تجيش تنجمش تحكي تفضح عليهم جواريتك. بالخايب. راهو فماش حتى جمعية توا في l'Europe في جمعية خمسة كبرى سمعت عليها معناتها cuisine. تعرفش علاش نقول لك علاش عمره ما ديما هو يهز في الضغط الكل، ريت بالخسائر اللي صايرة في المانيو الكل، ديما يقول لك مشكلتي انا، ديما يقول لك tactique ودرا شنيا، والميديا حاله في تنهاج عمرها ما تدور على الجوارات. هذاك علاش ال pression كل هزها هو. اي مدرب انت باهي سامح باهي، ما الجوارات خايبين، هو اللي جاب الجوارات الميركاتو ولا ذاك اونانا باهي اول مثلا اونانا صفقة فاشلة، اونانا ماهيش صفقة فاشلة. فاشلة. لا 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 باهي لحظه، كيفاش ماهيش فاشلة؟ كيفاش عملوا عمل كوارث. عملوا ال gardien احسن gardien في نسألك سؤال باهي، باش نسال سؤال وجاوبوني. مانشستر يونايتد خروجه من دور المجموعات في الشامبيونز ليج، شكون متذيل المجموعة؟ متذيل المجموعة فيه كوبنهاجن وغلطة سراي، نحي البايرن هذيك وكياتك باش تاكل معاه خبز. شكون السبب نتاعو؟ من الاخر كانوا زوز، تنهاج ونانا ولا تنهاج ونانا. ليه مان تروح غلطة سراي ربح 2-0؟ ليه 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 فما زوز اطراح. لا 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 اونانا سامحني، تروح غلطة سراي جمعية رابحه جوها بيه، عمل غلطه متفاهمين، رجعت الجمعية الاخرى بالطرح وعملها في طرح شو اسمه زاد. استنى تنقول لك استون فيلا حتى نقول لك برشا طراح اللي شات فيه بينالتي غلطة سراي ضروا في زوز اطراح اخرين. تروح البايرن voilà، تروح البايرن نتاع ساني، شوطة ثانية اللي ما شدهاش. عمرك ما تحمل خسارة ولا حاجة. لا لا jeu collectif. ما زاد كي يغلط مرتين في phase de poules، انت عندك فيها ما نعرفش، عندك فيها 4 اطراح، يغلط لي يضرني في زوز اطراح. اليوم 6 points ولا 6 points. ولا كيفاش صفقة ناجحة؟ 5 ناجحة حتى ما قلتش صفقة ناجحة، ما مش فاشلة زاد. فاشلة. كيفاش عملوا احسن gardien في تشامبيونز؟ قولوا لنا انتم شباب، صفقة ناجحة ولا فاشلة في الكومنتات. عنده اكثر توم تاع تصديات في تشامبيونز ليغ، عملوا احسن gardien في تشامبيونز. شو لحظة، نسيت حاجة، هو يحب الانتر، هو هذاك ريت عرق الانتر. نكونوا واضحين، اونانا version الانتر بالنسبة لي انا قوي برشا، اقوى gardien تشامبيونز ليغ في الشامبيونز ليغ ال saison اللي فاتت. اونانا اقوى gardien، شكونوا متفاهمين و déjà حطيت وانا في تشكيله الشامبيونز ليغ ال saison اللي فاتت، واضح. مع مانشستر يونايتد اونانا كارثة، عمل اغلاط كبيرة، ما خويا زاد décisif في برشا مرات. هذا خويا مشكلة مرات قليله، راهو ال gardien يلزم ديما الجمعية بتلقاها برشا مرات مش في طرحها، الديفونسوريات مش تعبين، l'attaque كيف كيف، الوسط يضلع، لازم ال gardien يكون موجود ديما لطرحها الكل. مع اكثر واحد يتلام عليه، مع ابقاء على تنهاج اكيد. وانت راس المشروع، انا زاد لازم يقولون انتم راس المشروع لازم يخرج. جلايزرز لازم يخرج هذوك. الارسنال بنرجعوا للترتيب ساعة. اي ترتيب وصلنا الخامس. انت قلت السيتي، تفاهمنا على السيتي وليفربول، السيتي وارسنال. السيتي الاولى، ارسنال الثانية، الثالثة توتنهام، ليفربول الرابعة، ليفربول توتنهام الخامسة. انا قلت استون فيلا، مانيو السادس. نقول انا نيوكاسل. انا عملت ترتيب نجم نعمل عليه نظره توا خفيفة. نفكر نيوكاسل السابع خاطر نسيت شكون. انا بيدي في الفيتر عملته السادس. انا نتصور السادس استون فيلا. باهي، انا نيوكاسل. السادسة والله نسيت. ما يصيرش، بدل رايك، normal تنجم تبدل رايك، مازال saison. شكون السادس؟ لحظة، مش برايتون، مش فما تشيلسي دي. وست هام. اليونايتد، اليونايتد. اليونايتد السادسة. اليونايتد. السابع. بتنهاج بكل باش تكمل السادسة حاسس. برايتون. السابعة نيوكاسل. سبعة. برايتون. نيوكاسل. نيوكاسل. مش نيوكاسل. نيوكاسل معناها مش تمشي حتى المسابقة الاوروبيه. لا. انا برايتون. شيء كبير. هو نيوكاسل، وانت ويست هام. وست هام. انا اليونايتد برا من اوروبا مش تمشي. السادسة أنا شكون قلت؟ مانشستر. انا قلت انت مانشستر. مانشستر. وست هام تفكرتها تو. والسادسه ويست هام. وست هام، وست هام. والسابعه؟ السابعة نيوكاسل. معناها السابعة نيوكاسل، سامحني، قبل ما تبدا ال saison كنت توقع باش تكمل الثانية. نيوكاسل. كنت نراهن عليها باش تكمل الثانية. يا معلم. نيوكاسل. هاي. نيوكاسل قلت لك كنت توقعها تكمل الثانية قبل ال saison هذه، وهبطها في story، برشا ضحكوا علي، قالوا لي شنو هي نيوكاسل. شنو، نعتذر يا خويا عن كلامي، نعتذر عن الكلام اللي قلته، الكلام اللي صدر مني. هاي. شنو هي مشكلتها نيوكاسل؟ نيوكاسل اصابات، برشا اصابات صاروا لها. و rythme الاطراح اللي دخلوا فيه. rythme الاطراح Champions League، Champions League ضرتها برشا نيوكاسل. كانت جات تلعب على ناحية واحده، معناتها ناحية واحدة يمكن ركزت على ال Premier League. كيما عملوا مثلا. صحيح. normal. كانت نجم تعمل حاجة ما خير معناها، اما توا بال rythme هذا. وزيد ما عملتش برشا صفقات top معناها. صحيح. جابت تونالي. تونالي هكا شنو قلنا لي déjà كنت ريت معناتها معاقبة 18 شهر. 18. 18 ها. قال لك الف خمار ولا قمار. اه يا خويا. قال لك الف خمار ولا قمار. يا قمار. ربي. خويا نهائي. خليه ديور. نهائي خليت دار تونالي. مش يلعب في اليورو زاد. ماهوش يلعب في اليورو. والله ما عندي حتى. في بالي يخلط. يدور لي لا مش يلعب. في بالي شي يصير استئناف، انا راه حبوا يخلطوه. يمكن حصيله هو توا معناتها دخل في مشاكل كبيرة برشا. معناها هذه توقعاتكم ال Premier League. انا مانشستر يونايتد خارج البطولات خمسة، الاوروبيه. صعب. تين هاج لازم يطردوه. باش يصير صاحبي قلبه نتاع طراح. تين هاج لازم. لازم يطلع. به الارسنال من جمعية باهيه راها تنجم مازال تنافس على ال Premier League، اما ما نظنش قدام السيتي وليفربول مازالوا ماهمش حاضرين، surtout ليفربول اقل شوية من الارسنال. الارسنال خير من ليفربول، نظن السيتي. هذا بالنسبة خويا لل Premier League. نمشيو خويا للل Liga. ليك. ريال مدريد وبرشلونة ومفاجاه جيرونا واتليتيكو اللي نجم ينافس. اعطيني رايك خويا انت في ال Liga، الكره عندك، هاي الكره ليغا عندك. فاجئتني جيرونا صراحة كما الناس الكل. يحب برشلونة ما نمشي كمل. برشا تعب، برشا تشافي لازم يخرج ولا كيما تنهاك. تشافي لازم يقعد. لازم يقعد. خاطرك مدريد يا باز. لازم يقعد تشافي. يا اخي تشافي عقده انشيلوتي هو. سي قال له عقده شنو انشيلوتي. في نحب نحسب قدام الكلاسيكو. احسب. ربح انشيلوتي. احسب. انت احسب حللنا خويا. احسب علاش تحل؟ نعطيك انا خويا. أيوة. به تشافي وقتاش جا برشلونة؟ بالضبط ظهر لي 2021. اول كلاسيكو لعبوا نتاع الاربعة. تاع الاربعة اوباما باهي الاربعه. ملعب تونسي. باهي وقتها جا انشيلوتي البرسا وقت. باهي وقتها جا انشيلوتي لعب مودريتش attaquant اللي هي عمرها ما صارت في تاريخ كرة القدم، لعب مودريتش attaquant يا ودي كلين اربعة. هذيك مش مشكلته تشافي. باهي. يلعب باهي ربح اربعة ولا لا؟ أربعة في سانتياغو. دقيقة أربعة في يا رجع حلو في يا اخي الكامب نو. معروفة الاستاد المفضل تاع يا البرسا هو ودي رجع سانتياغو. حلو في الكامب والاستاد نو. المفضل نتاع ميسي هو سانتياغو. معروفة معروفة خويا. سايب عليك بلا لغة يزي بلا مضروبة. لغة يا رونالدو ماركي في الكامب نو أكثر من ماركي. ميسي يا راجل. يا دي رونالدو ماركي في الكامب نو أكثر من ميسي ماركي في عليك الكامب نو. الله، عليك الله. يا دي ياسي رونالدو في الكامب نو كنت كالمة. ودي سايب قال لك يا دي سكت 60000 رونالدو. ميسي ماركانهم حفير. 60000 راد. ماركانهم حفير. 90000. والله ماركانهم يا ودي رونالدو كل ما يفد يمشي يعمل كالمة. كانوا خفير. هذه يا ودي كل ما يمشي يعمل كالمة. يا دي رونالدو ماركي في خمسة كلاسيكوات ورا بعضهم. ما عملهاش ميسي. يا ودي يا حبيبي شغل. باهي اختانا ما نهربوش على الموضوع هذا باش يمشي. باهي تشافي مع انشيلوتي هو ماهوش عقده. OK يعرف يلعب ضد انشيلوتي ما مش عقده. déjà اخر زوز اطراح ربحهم انشيلوتي. يا صحيح. لعبوا ربحوا اربعة في ال coupe وربحوا سنين في l'aller 2-1. باهي نرجعوا لتشافي. نرجعوا تشافي. انا تشافي راه انه لازم يقع. اخطر فلك والله اخطر تنبيه. والله اخطر كنت تنبيه. عارف. اخطر تنبيه والله اخطر تنبيه. نحكيو كورة والله. تشافي لازم يخرج تعرف خويا. شكون لازم ضرها برشلونة ضرها على الاخر. عنده عمناول خويا قلنا عنده effectif نص نص، لعب défense، جاب بطوله، عنده défense قوية عمناول. السنة برشا حاجات تقول جمهور البرسا شبيه عمناول ال défense نتاعنا قوي، والسنة لا. السنة خويا جاوك جوارات. عندك effectif offensivement باهي، كانسيلو، جواو فيليكس. توا نحن لاعبين في الليغا 16 ولا 17؟ عملناو 17 ظهر 17. عملناو 38 طرح، 38 طرح الليغا. 9. قبل 18. الرقم اللي كليتو عملناه ال saison كاملة قابلته في شطر ال saison. شوف ال taux نتاعها قداش. اول حاجة برشا حاجات تبدلت في برشلونه. عملناو كانت تلعب défensivement، défensif تلعب. السنة ولات تلعب على attaque، تحل اللعب، جابت جوارات يلعبوا attaque، جواو فيليكس، جواو كانسيلو، غوندوغان. بالدي وكانسيلو c'est normal. صحيح، جاب برشا جوارات، تبدل style de jeu نتاع برشلونه. يحبوا يرجعوا يلعبوا التيكي تاكا اللي هي معناها في l'ADN نتاع الجمعيه، فهمني؟ l'ADN نتاع جمعية برشلونة هي تيكي تاكا. تبع في جوارديولا. صحيح، والكره المزيانه. زاد بوسكيتس ما عادش. فهمتني؟ وزاد dernièrement كان لاحظته يلعب بثلاثة كلهم راهم صناع، لا معناها ثلاثة يلعبوا لعب مزيان، فماش اللي يضرب يفك. يلعب جوندوغان وفرينكي ديونغ وبيدري. اليوم ثلاثة ما فما حتى واحد فيهم يفك. فما حاجة اخرى زاد لاحظتها في تشافي، اللي ما فماش تطوير نتاع مواهب مع جاي ما يطورش تشافي. بيدري وغافي قعدوا فرد معلم، ما تطوروش اكثر. ما استنسفوهم. استنسفوهم معاهم. فما شوف بيدري وغافي قبله انسو فاتي، فما جوارات نتاع برشا اللي طالعين من الاكاديمية نتاع لاماسيا، يلعب في تراح معناتها ما يلعبهمش joueur في تونس. 30 سنة. بيدري saison les Jeux Olympiques لعب كل شيء، لعب مع اسبانيا، لعب يورو، لعب Jeux Olympiques، لعب مع البارسا Champions League، لعب مع البارسا كوبا ديل ري الليغا، لعب كل شيء بيدري. وقتها استنسفوه déjà بيدري. توا بالنسبة لي انا بيدري وفي مع الاسف بكري شو هكا ما تنجم مسير عنده العمر. انا ان شاء الله، انا على فكرة بيدري يعجبني على الاخر، موهبة قوية برشا، اما نراه انه بدا يطور، خاطر شو ولا يتضرب، مازال كي رجع عاود تضرب في الجماعتين الاخرين، عاود تضرب راهو يتضرب يرجع. غافي ما يعجبنيش، غافي ما يعجبنيش. بيدري هذاك بيدري يعجبني على الاخر وكوارجي. غافي ما يعجبنيش، غافي ياسر يعمل مشاكل، اوراق احمر، فهمتني؟ برشا كرتونات، ديما كرتونات. عرفتك الفرفاش التوظيف نتاعو مع تشافي غلط برشا، وتشافي ما يعرفش يطور. مع رونالد كومان شفنا version تاع غافي وحش، حتى كومان فاشل، هو فاشل ما في ال point ذي نتاع تطوير الشبان خير من تشافي برشا. انا رانو برسمي بعيد عن اللي نحب الريال، تشافي لازم يخرج من البرسا، ما عادش ينجم، وراه ماهوش باش. تعرف علاش مش باش يخرج؟ خاطر مش يلقاو لابورتا، مش يلقاو entraîneur ياخذ ال salaire ياخذ فيها تشافي، ما ياخذ في حتى شيء presque. 6 مليون يورو ظهر في العام ياخذ كيف فارغ. اكثر واحد لازم يخرج من البرسا رافينيا، راهو كارثك، راهو جابوا joueur اخر مش تاع برازيلي من فوشينا. والله برازيلي كارثة بالرسمي يا جماعة فوشينا، تحية. لا تحية عجبكش يتغشى اخي، ليه يا ودي اسمعني، راهو جونا به كنا كيف كيف يا ودي، احلى ناس خويا، ما فهمنيش بالغلط، راهو كنا كيف كيف عاد. رافينيا بالرسمي كارثة، راهو نتفرج عليه اسوء لاعب جناح معناه في تاريخ البرسا يمكن. ما عمري ما ريت واحد كيف هكا، راهو بالرسمي كارثة كبيرة برشا. كارثة. والمشكلة جايبينه على اساس جايب اسمع وقتها لابس الشركة نتاع اير كيما رونالدينو زعما في التقديم نتاعو. لا يعني غشونا فيه ليدز برشا، كانوا يتفائلوا خير وقت اللي جاي. انا من الاول نتاع ليدز هذيك في ال fantasy نلعب فيها، فما شوية بوانيت نتاع جيرونا تاع سافيولو ولا برونو سافيو. اما سيتو زاد حط عليه عيني باس به يا خويا. ايش رايكم في جيرونا؟ جيرونا يا خويا راها باش تكمل هكا ولا، اما جماعة كيسحب رجوليه بالضمن هي qualification l'Euro. الحقيقة ما تفرجتش عليها برشا. Champions League هي تمشي Champions League، لا باش تمشي Champions League، بعيدة داري على سوسيداد ولا شكون. استنى هاو ال classement نتاع الليغا بعيدة، ليه بعيدة؟ انا راها انا باش تمشي Champions League، وراها انها مازلت تنافس على الليغا. اللي شادين منافس باش يكون جيرونا هما بيدهم اللي شادين السيتي، نفس ال groupe، نفس ال groupe. فاز فهمتيش انا قالوا كان ترشحوا زوج Champions League. لا فرق السنين لعبوا شو اسمه زابيتا direct، عرفت حكاية فارغة. تولوز وجمعية اخرى هما نفس الملاك. بعيدة 10 بوانيت على بيلباو الخامس، بعيدة 10 بوانيت. انا جيرونا نتوقع انا ما نجمش خويا نحكم من توا، خاطر نقول مازال طويل، نفس طويل خويا. هو السؤال اللي يطرح نفسه هي تصور باش ترشح ال Champions League، voilà Champions League تترشح، تنجم تهزها ولا فما chance؟ لا مع الريال وكل، لا مستحيل، ما عندها chance، ما صعيب شوية. اجا نمشيو تعملش كيما ليستر، نمشيو لكبير القوم. شكون؟ برشلونة غالي، ريال مدريد. كبير القوم، شكون كبير القوم في اسبانيا وفي اوروبا وفي العالم؟ برشا. الميرينجي. الميرينجي خويا. الميرينجي. الميرينجي الحلوة البيضاء خويا، اقوى ما صار. باهي، انا باش نسالكم ايش رايكم في الريال السنة مع انشيلوتي؟ انا نحب نقول قبل كل شيء انشيلوتي بالرسمي bravo. les بالله blessures. زيدنا من بعد في المونتاج تصفيق على ذي، على انشيلوتي، تصفيق. تصفيق لأنشيلوتي، بالرسمي بالله. صاحبي والله. شابو لانشيلوتي. برشا عباد نقدته، برشا عباد ما عجبهمش انشيلوتي. انشيلوتي سنة ب effectif معناها مضروب، فينيسيوس، كامافينغا، شواميني، ميليتاو، زاد تضرب توا الابا ألابا. وكورتوا. فينيسيوس. فينيسيوس، برشا جوارات مضروبين ومازال يكور بالجمعيه، والجمعية تمشي الاولى توا في الليغا، Champions League، لم البوانات الكل. حتى à part بيلينغهام اللي هم متفاهمين السالون تاع الجمعيه، ملا زاد évolution في صفقة رودريغو. الموسم ملا بيلينغهام. évolution في رودريغو. رودريغو. évolution بالرسمي. رودريغو. قاعد ياكد. وحش رودريغو بالرسمي تحسن. رودريغو راهو وصل لدرجة راهو 1 contre 1 يفسخ، راهو يتحط 1 contre 1 يفسخ، ما تكسرش راسك. ابراهيم دياز زاد، ابراهيم دياز تطور. قاعد يتطور برشا على الآخر. لهنا يخدم قوة في ال rôle. انشيلوتي. يخدم في ال rôle نتاعو ابراهيم دياز. لهنا كيف قوة يجي أنشيلوتي. فرصة ويخدم على روحه. لهنا قوة انشيلوتي. انشيلوتي التوظيف. يطور برشا من اللاعبيه ويوظف، يعرف كيفاش سنين. يوظف، خبره سنين. بيلينغهام شفتوا كيفاش دخل معناها منظومة الريال، يماركي راجل ولا star ولا في الوسط بالي leader. بالي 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 بالي. بيلي جول خويا، تمنيت نكون في البرسا انا. خويا، سؤال، توا في الشتاء الريال صح تجيب عليكم. défenseur اخر ولا باش ترسينا تلعب تشواميني axial؟ هو قال لك الموجود pour le moment. انشيلوتي، شو انشيلوتي راهو هو انشيلوتي يخدم بالموجود، هذه هي الاولى. معناها ينجم يوظف تشواميني في l'axe، sinon كان تحركت الاداره، هذه الحكاية في يد الاداره، راهو مش بيد انشيلوتي، يكذب مش عليك. هو اللي باش بيد فلورنتينو الحكاية هذيا وش اسمه جوني كالافات. يا اما قال لك يحبوا على ايناسيو هذاك نتاع البرتغال يجيبوه. ارسنال حتى في الباك هذاك. حتى لا، حتى ليه كان تحط الريال اما ارسنال يا ودي، كان تحط الطاولة الريال يمشي، يخلي الريال يمشي لارسنال، مع احترامي للارسنال، ان شاء الله يهزوا البريمير ليج. ايناسيو، يحب يجيب ايناسيو في l'axe، كان ما جابوش في لعب تشواميني، وفما امكانية سمعت اخبار ديفيس. اي. ديفيس arrière gauche. في السيف. arrière gauche، اما ما نظنش يجي تو. غارسيا و مندي مش راضيين به، مندي مش راضيين به. لا لا جمله. شوف، axial نتصور ناقصها axial، arrière gauche و pointe زاد يحكيوا على ايكاردي. على فكرة بالله نقطة على خوسيلو ما دام حكيت. جاوبيه. انا نحب نقول حاجه، برشا عباد تسب في خوسيلو. صحيح، اما مش بتاع شو. أطراح كبيره، مازال جاي Champions بس League مان. بعد الادوار الاقصائية. انت جبت attaquant اسمه خوسيلو، عمره 33 ولا درا قداش، كبير في العمر، انت جايبه، ماكش جايب attaquant لعب في بايرن ولعب تاع في شداني دين. ليفربول ولا ارسنال، جايب attaquant تاع شداني دين يلعب لك saison باش تعدي به امورك للي حتى الميركاتو قبل جاي ال saison. تحاول تجيب مبابي، فهمتني؟ هو قاعد يعمل في اللي عليه، بونتويتي ماركي، كورة زاد جات période الكورة عكسته. رغم انه يضيع برشا. جات برشا. sorry، جات période الكورة عكسته، في الاخر ماركة. ضرب تاع راس باهي صح. صحيح، يضرب بالراس باهي. هي. physiquement باهي. هاي. فهمتني؟ تستحق ينجم يعاونك هذاك. يعطيك هو مركز. ماكش تستنى انت من joueur اسمه خوسيلو جايب عمره 30 باش تسب، وانت تستنى منه بنزيما ولا نعرفش انا ولا سواريز ولا اللي هو joueur يعمل في اللي عليه، برافو، هذا هو معناه. وبيلينغهام star الاول وحش. باهي. يماركي، كل ما نحل التلفزة نلقاه عامل هكا، كل ما نحل فيسبوك نلقاه عامل هكا، ولا قال لك بيلينغهام. هي نفس ال week-end بيلينغهام يماركي، البرسا تتعادل. وتنهاك تنهاك ديما خاص. خاطر يدي نفس الصورة تتعاود. بيلينغهام سؤال، ينجم وين تراه يوصل؟ وين تراه ينجم يوصل بيلينغهام؟ تحكي carrière. Ballon d'Or معناها نجم. نجم يوصل Ballon d'Or. نصور. نجم يتصاب اكيد. اكيد، علاش لا؟ نتوقع يوصل، ينجم يوصل في Ballon d'Or. القريب العاجل زاد، معناها نتاع عام، عامين، عامين، ثلاثة عامين. max. نعطيكم سؤال. ايوه. الريال تهز Champions League وتهز الليغ، l'Angleterre تهز l'Euro. لا لا، مستحيل هذوما جاوب في حالة انه في حالة انه عليه مستحيل. مستحيل. لحظة لحظة، شنو المستحيل الساعة باش مستحيل. نتفاهم؟ l'Angleterre ولا الريال؟ مسجل عليك هذا. مستحيل يصير. l'Angleterre ولا الريال مستحيل. ثلاثة مع بعضهم. trois facteurs ما يصيروش. عليه. مستحيل. باهي، او جايين، انا جاي لل Champions League، l'Euro، l'Angleterre ما تنجمش تهز. عليه. تعب l'Angleterre. ليه؟ عليه l'Angleterre تعبة، انت عندها فلوس. صدق عندك شكون؟ يا انت عندها فلوس، ديكلين رايس وبيلينغهام. 2018 عندها اقوى جيل انجلترا. وهاري كين وقد معاك ساوث كير. فودين. فودين. ساكا. ايطاليا هزت عليها يورو في الويمبلي. يا دي معاك انا، l'Angleterre ساوث جيت خايب، اما l'Angleterre ك équipe باهيه. باش نكونوا واضحين. l'Angleterre كي équipe باهيه، باهي ما علينا، اختارنا معناها انت ترى اي وانت ليه ما تهزش؟ لا، ما كل شيء انا ما ممكن جد. كل شيء ممكن في الكره. باهي. الريال تهز باش اسمه الليغا هذيك متوقع برشا معناها. ليك. Champions League فما السيتي، فما شوف انا متوقع حصان الاسود في ال Champions League عام سنين الاتليتيكو، مش باش تعمل شيء في الليغا، اما باش تعطي كل شيء في اطراح ال Champions League. باهي، جينا خصوصاً بعيد لل Champions ال Champions League، جينا لل Champions League. مرحبا يا اخوي. باهي، ال Champions League اش رايكم في القرعة؟ نبداو نابولي برسا. والبرسا. نابولي برسا. تروح équilibré على الاخر. نابولي من مثل اربعة من شو اسمه فروزينوني. فلورنسي. فروزينوني ولا شو اسمه. ال coupe زاد في استاد نابولي. صحيح. هاي. خاسر تروح لي بعده 2-0 contre فيرونا ولا contre روما. contre خسرت روما. في روما مع مورينيو هاي. نعرفش الحقيقة الدوري الايطالي ما تبعوش برشا يعني، اما نجموا نخرجوها البرسا، تنجم تخرج نابولي. نتصور هذاك شنو باش تمشي 70% البرسا 30% نابولي. تروح وانت équilibré شو على رأيك؟ الاخر، تروح équilibré على الاخر. وشنو اللي باش يكون favori بالنسبة للبرسا؟ انه نابولي ما عندهاش تقاليد في ال Champions League، ما عندهاش الحنقه نقولوا نحن نتاع ال Champions League، هذاك علاش باش تميل اكثر كره للبرسا. ونصور هكاك déjà جمعية تعداو عليها trois entraîneurs من بعد ما خرج سباليتي، رودي غارسيا ودرا شكون اخر، يعني كل مرة تكتيك على joueur راهو باش يدخل بعضه c'est والتر normal. ماتزر. ما ها البرسا نتصور الاكثرية الحقيقة باش تميل عليها في ال côté هذا. هو في ال top نتاعها عمناول ولا عمناول؟ عمناول. 3-4 راهي من البرسا كانت تفكر الطرح. لا هذيك أبو ولد مايو، عمناول، ولد عمناول. هذيك ولد عمناول وقتها في ال Europa League، في إيه. ال Champions League، ال Champions Europa League، League. Europa League لعبتوا لها زاد قبلها قبل ما ال Champions خرجنا League. فرانكفورت، العام اللي خرجتنا فيه فرانكفورت. ولد عمناول. والعام اللي قبله لعبتوا لها في ال Champions League، خارج توا من بعد لعبتوا ضد البايرن. صحيح، طرح طرح هذاك في مالك. 4 راهي في استادها في نابولي معناها. فرينكي دي يونغ، اوباما يونغ، ربحناها البرسا وقتها. اما ربحتوهم بعد مشيت لعبت البايرن. ايش بيك عاودتها ثاني مرة تو انت؟ المهم تو باش يعاودوا يربحوها ويمشوا يلعبوا ضد البايرن. زعما. انا مزمر عليك مولر، قال لك مولر زاد جدد ال contrat نتاعو. هذاك ما يظهر كان كي ضد البرسا. ضد البرسا. انت اسمع underrated على الاخر مولر بالنسبة لي على الاخر. باهي، هذايا بنا نعطي رايي انا برسا نابولي. ماتش 50-50 بالرسمي. البرسا خايبة، نمشيو توا ما تنساش فيفري برشا حاجات تتبدل، برشا نحكيو ديما على توا ميركاتو. تنجم تفيق البرسا، تنجم نابولي تفيق، جوارات كذا blessures ما تعرفش عليها. اما بالنسبة لتوا راها 50-50، البرسا تنجم تخرج نابولي عادي على الاخر، ونابولي زادت تنجم تخرج البرسا، مازال équilibré الطرح هذا. باهي، سيتي كوبنهاجن، سيتي عادي على باس. ليبزيك الريال. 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 الريال ما لازم تخرج باقل اضرار في الطرح هذا. الريال maximum غير sorry، الريال ضد ليبزيك maximum، هذاك maximum باش تخسر في المانيا وتربح في لا لا نحكي لك هذا اخر حاجة. côté اصابات يعني لازم تخرج اكثر من هكا باش يتضرب انشيلوتي ولا نتضرب انا الجمهور. ولا صاحبي لازم تخرج باقل اضرار، sinon ماك تعرف. واضح déjà مش ناقصه في الاصابات. باز اي باز. بي اس جي سوسيداد. بي اس جي زاد سوسيداد صعيبة راه. بي اس جي سوسيداد راهي في بلادها، retour في بلادها، راهو ستاد. اسالوني انا نحب الريال ونتفرج في الليغا، راهو ستاد نتاعها راهو صعيب صعيب وعندهم جمهور صعيب على الاخر سوسيداد. انا نتوقعها بي اس جي اما بصعوبة، وعادي راهي سوسيداد تعمل surprise. déjà كملت الاولى على الانتر اللي هي الانتر خويا. مبدا الواقعية انا نقول بي اس جي. بي اس جي كان مبابي مش باش يخرج، سامحني قصت عليك، باش نمشي لبعيد في ال Champions League. كان مبابي ما يخرجش معناها. ليه باش يقعد مبابي؟ يمكن ما تعرفش الريال تنجم تخطف. والله تعبت فديت من الموضوع هذاك، ما عادش نحب نحكي. مسلسل طويل برشا، مسلسل مكسيكي. لازيو بايرن. سي كنت باش نكمل. باس هات على روح. باهي، لازيو بايرن تعطيها score. دورتموند بي اس في، راها دورتموند نسبه كبيرة تترشح. دورتموند البافار جراد الاصفر. جراد الاصفر. بي اس في عندك اللي ليه ذاك باكايوكو. اما دورتموند كيف اقوى كملت الاولى راهي في مجموعة الموت. وين مش متوقع تصور حتى تكمل. انتر اتليتيكو كاسح. جمعيتك خويا ما نجموش نفتيو. طرح كاسح بالرسمي، طرح كاسح. تعطينا رايك خويا انتر اتليتيكو. بالرسمي طرح كاسح. انا راني ماذا بيا الانتر ترشح ونحب الانتر ترشح. وبالنسبة لي الانتر من اقوى جمعيات تو في l'Europe، وقادر انا زيد تلعب على ال Champions League مرة اخرى كما عملناه، حتى حد عملناه ولا متوقع الانتر انها توصل في ال finale. صحيح. تروح الاتليتيكو صعيب خاطر الناس الكل تعرف سيميوني شنو يعني التالي وقوته الدفاعية، وغريزمان سنة في forme كبيرة برشا. mais هاك تعرف الانتر زاد مش خايبه، عندك دي ماركو تو بالنسبة لي احسن arrière gauche في العالم، عندك ثنائية صاحبي تورام ولوتارو مارتينيز، بالرسمي ترحم حتى ذيك ترحم حتى défenseur. سومير gardien زاد ما شاء الله، l'axe حتى كي خرج سكرينيار زاد ما تضرينيش، فما باستوني، فما جوارات جوهم به، يعني جمعية حتى خرج زاد بروزوفيتش في ال terrain، عندك شالانوغلو يلعب ك pivot sentinelle ما شاء الله، باريلا خويا رجع تحسن شوية، يعني جمعية كيف حاضر. بالنسبة لي الانتر باش ترشح انتريست. انا ما نجمش نتوقع، خليتها 50-50 هذيا راها. اتلتيكو باهيه، سيميوني بليد وركيك، اما الحاجة الخايبة سيميوني هذيا راها في الطرح هذايا انه ال retour في مدريد خايبة لسيميوني. طلع علاش؟ خاطر سيميوني ماركة يحب يلعب في بلاده من الاول، يخطف الطرح ويربح باش كي يمشي يلعب من بعد على ال extérieur برا يسكر لك يجيب لك امه محمد الكل شد التالي يرقد التالي. donc هذه حاجة خايبة السيميوني، خاطر باش يلعب بالطرح الاول الغادي ومن بعد يرجع يلعب في بلاده، والاتليتيكو ما تحلش اللعب، ما تعرفش تحل اللعب بالاخر. اما 50-50 نميل شوية للانتر، وانت الاتليتيكو اكثر شوية. واضح انت اتلتيكو حاطها اتلتيكو باش تمشي لبعيد حاصل. واضح. بورتو ارسنال الجانرز، ارسنال واضح واضح. هذوما هم به. شكون اخر نحكيو؟ بطولة ايطاليا من الانتر. ما تفرجتش برشا انا في ايطاليا، ما تفرجتش برشا في ايطاليا، اما الانتر نتوقعها هي اللي باش تهز السيريا، وراها اليوفي، ثالثة الميلان، الرابعة روما ولا نابولي. انا راها هكا. انا نتصور زاد الانتر باش تهزها الانتر، خاطر الجمعية بعيدة برشا، هاربه على الاخرين. علاش؟ كي تشوف انت ممكن زاد فما قلق شوية من اليوفي، ما نتصورش، خاطر اليوفي حتى مع اليجري مانيش مقتنع به، خاطر كي تشوف ال saison نتاعها تلعب جوارات يعني بصراحة يعني نتاع دون المتوسط، يعني مويز كين عندها الاستقرار وعندها برشا نفس l'effectif وال entraîneur. جمهور اليوفي مش راضي على اليجري، ما يحبش اليجري، فهمت؟ ومازال عندها مشاكل قضائية. صحيح، الاجواء مش كيف. ميلان زاد كيف عندها برشا اضرار، بيولو لاعبيه وال entraîneur يحكيوا بيولو يحبوه يخرج، ورافا لياو برشا جمهور يسب فيه كيفاش التعزيزات اللي صارت عليه، و numéro 10 خذاه و contrat جديد، وسنة تروح نابولي كي تشوف الفضايح اللي يعملهم كره راس راس يحب يمركب تشيكي، هذه حاجة. نابولي مش هي بيدها نابولي نتاع عمليول، برشا فما stabilité في الجمعية. روما مرة الفوق ومرة 10 نقطة صحيح مع مورينيو، نتصور يعني بينات الانتر واقل بشوية اليوفي. صحيح، هذا بالنسبة لي نتوقع باش تهز بعيدة في ال niveau على الجمعيات الاخرى الكل. باهي كمل. اليوفي حسيتها ترجع معناتها خير من العوامل الاخرى. اي خير اليوفي السنة خير، قاعدة تنظف معناتها في l'effectif وكل، فما برشا جوارات صغار فيها هي معناتها اليوفي، وباش ترجع ما مازال مش عام سنة. واضح. باهي اجا نعملوا لعبه. ايوه كملنا حكينا على l'Europe عام السنة 2023. اجا نعملوا تشكيل، كل واحد تشكيلته ومن بعد يختاروا انا التشكيلة الاحسن. باهي بريقل برا بدا بي تشكيله 2023. خم شوية نبدا gardien، احسن gardien 2023 نقولها وانا راني كرهته على الاخر، تيبو كورتوا على اليمين. تحكي على السنة سامحني، على الموسم هذاك العام من جانفي لديسمبر، شكون واضحين معناها كاس العالم ما يتحسبش خاطر كنت تحط له تاني صحيح. باهي من جانفي لديسمبر بعد تو يختار الجمهور. باهي gardien كورتوا، على اليمين ووكر، على اليسار دي ماركو، في l'axe ساليبا، وشكون اخر معاه في l'axe؟ ساليبا، ونحط معاه شكون استنى انا مكتبها، ساليبا نسيت شكون معاه في l'axe، شكون ساليبا في l'axe. نحط معاه فان دايك رغم اللي ما نحبوش. في الوسط رودري ما غير حتى نقاش، معاه باريلا، معاه بيلينغهام باش ترى ال saison الثاني اللي عمله. قدامهم باش نحط برناردو سيلفا. هذوما أربعة underrated choice. هذه بالنسبة لأربعة. الزوز القدام إيرلينغ هالاند الدبابة العفريت المنجنيق، هذاك الوحيد اللي باش يكون موجود في ثلاثة تشكيلات نتصور، ومعاه ومعاه هداف 2023 53 but. احبابي. كريستيانو رونالدو. دي شنو هي هالتشكيله هذه؟ دي شنو هي هالتشكيله؟ شنو هي هالضحك هذه؟ هذه تشكيلة ضحكة الضحك، 2023. تشكيلة الضحك. علاش؟ علاش رونالدو؟ ماركي احسن اكثر واحد ماركي في ودي العالم. يلعب لي ضد أخويا اسمعني. معلش. يا ودي يلعب ضد نيمار وميتروفيتش. ماعز يلعب يا لي. دي ميتروفيتش ويلعب ضد كوليبالي ويلعب يزي يا دي بوتو يزي سعودي يا خويا ودي وفيرمينو فيه وماني جوارات يزي اللي خلوا فيهم فيه يا جوارات ودي. واقفة. باهي في ال qualification d'Euro باهي مبابي وينه في ال qualification Euro؟ ايش تقول لي؟ وهالاند معاه فرد يا ودي compétition. جوارات تلعب في 40 ماتش في العام، ايش بيك يا معلم؟ يا ودي رونالدو ما ماركي اكثر. يستحقش والله ما يستحقها. شنو مبابي اسمعني، اسمعني. رونالدو على اليسار. اسمعني. يا دي زوز بون. زوز بون ما يا يستحقش بصراحة. الحمد لله. باهي خويا نحي رونالدو حط هاري كين. هذه مش بونطويات بصراحة، راه برجولية. نحي رونالدو حط هاري كين. مقرمشات خاطر اللي ماركي فيهم كسوا. يا دي انا تشكيلتي يا ماركي شنو؟ فيهم كين. تعرفش كيفاش رونالدو خليه تشكيلتي في الكومنتاريات خويا شابو. مقرمشات. تشكيلتي خويا. في بونطويات مقرمشات. يزي قالوا مقرمشات نتاعك يزي يحشم يدي قالوا مقرمشات. يماركيو في شوكوتوم هما قاعدين. يزي سايب عليك الجنوغة يا ودي. سايب يزي عليك قالوا بصراحة. مقرمشات ولا يا ودي نوغة رونالدو يحكي يا دي meilleur buteur نتاع العام. يا دي برا ميور مع البرتغالي ماركي ومع النصري ماركي. على حسب هذا حمد الله وبغداد بونجاح تو تلقاهم كل عام buteur حتى هما. شنو كل عام buteur؟ وعلاش ولينا نحسبهم توا معناتها من العام هذا؟ يا دي سنة قوية بطولة السعودية. السنة ولات قوية. شنو هي اللي ولات لا، قوية؟ سامحني قبل- بطولة. قبل لا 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 باقي قبل قوية توا أقوى. شنو هي تحب تقنعني معناها بطولة فيها بنزيما وفيها يا فيرمينيو ودي وفيها أسامي. فابينيو أسامي. لا هي اسامي يعجبكش يا اسامي حتى بطولة تكور. امريكا لعب فيها بيلي يا ديما بيلي بيكنباور لعبوا فيها فرد وقت. ما لعبوش فرد إيه وقت. كاهم هذوما الكل جابوهم فرد وقت يا ودي بطولة قوية niveau قوي. niveau قوي. يلعب في انتر ميامي يزي يا ودي. commercial كل شيء يعملوا في commercial. يزي يا ودي فاش تقارن؟ كرويا وفنيا فهم شيء بطولة السعودية. لا، لا، لا. بالاسامي اللي سميتهم. لا لا والله لا. أحسن جوارات. أحسن أحسن جوارات. جوارات. احسن جوارات مش معروفين لعبوا طب في السعودية. شنو أحسن جوارات؟ احسن جوارات مش اللي معروفين. شنو مش معناه؟ يعني اللي سميتهم لي كوليبالي وبنزيما كل saison نتاعهم السنة في السعودية صفر. احسن جوارات في السعودية السنة شكون؟ شوف لي سعود عبد الحميد، اوتافيو، تاليسكا، تنزيدوا قاعد معاهم. يسمي راهو هو كريستيانو. قاعد يسمي راهو تو ما حاشم باش يقولها امشي ساي. إيه. وميتروفيتش. اي اما مالكو. اللي سميتهم ومالكو هاي زيد سمي زيد سمي اللي زيد سمي. سميتهم لي انت هذوما même pas موجودين في احسن جوارات ماهمش عاملين rendement. يا دي يزي يا خدي. بطولة قوية. البطولة السعودية قوية. بطولة السعودية قوية وزاد قوية ال niveau نتاعها قوي برشا. طلع ال niveau زي ودي. هذا بالنسبة لي أنا تشكيلتي أنا خويا. اكيد اكيد هاي. باش نحي رونالدو حطيت هاري كين. هاري كين وهالاند القدام. هاري كين باه هاي التشكيل. gardien كورتوا على اليمين ووكر على اليسار دي ماركو في l'axe ساليبا فان دايك في الوسط رودري برناردو سيلفا باريلا بيلينغهام والقدام هاري كين وهالاند. باهي واحسن entraîneur بالنسبة لي انا انزاكي. انزاكي معاك. بار اعطينا خويا تشكيلتك. باهي. انا يقولوا لي مهبول او حطيت ما حطيتش بيب او درا شنو انا حطيت انا انزاكي. سيموني باص. إيه. مش بيب. مش بيب. على روحه بيب. تبدا انت gardien احسن gardien. gardien كيفاش إيدرسون. تشكيلتك؟ إيدرسون 4-3-3. 4-3-3 إيدرسون. إيدرسون. Arrière droit وولكر. Arrière gauche. Arrière gauche. ديفيس يمكن. الفونسو ديفيس. في l'axe. في l'axe روبن دياش وروديجير. روديجير. روديجير نتاعنا. روديجير نتاعكم. باهي. بص. رودري. رودري باز متفاهمين فيه هذاك. باش شكون ناخذ لحظة. بيلينغهام. بيلي جول. بيلي جول. شكون معاه؟ باهي قدموا. عندك هالاند، هالاند. مبابي. فودين، تصور فودين. كريستيانو ما نحطوش. تو كلمتك انا. حسيتك. كلمتك تو يا رسول الله. يلعب في السعودية ما يتحطش برجولية، ما تحكي لي حتى شيء. باهي. يعني حطيت هاري كين عاد. في وسط برونو فرنانديز. برونو. Oui bien sûr يسحق. برونو. لا اله الا الله. تشوي سما يسحق برونو. بصراحة. شو كاتب في الباب؟ وين؟ هكا تحت الكوب. تحت الكوب. ما تخيش بالقوي. والله خريت. غيدا. برونو يا هايكا وين الدور هذيك المحلول. ريت. معناها هذه تشكيلتك. هذيك التشكيله. وشكون entraîneur؟ جوارديولا، جوارديولا. باهي، هز كل شيء حتى هو. جوارديولا صح. باهي، في ال gardien نحطوا لانا. لا حول ولا قوة. رغم انه عدى خويا saison كبيرة مع الانتر واحسن gardien في ال Champions League، هذيك نقعد تتحسب خويا كعامل من العوامل اللي باش نحطه فيه كاحسن gardien في العالم. على اليمين كوندي، saison دفاعية كبيرة برشا مع البرسا. زوز في l'axe نعمل خويا انا ب stabilité بالمواصله، حبيت نحط ارسنال ساليبا وجابرييل، رغم انه جابرييل عمل اخطاء كبيرة برشا اكثر منها من ساليبا. على اليسار دي ماركو. موافقك في هذه. دي ماركو. باهي، في زوز pivot ات. ايش تلعب في شنو التشكيلة؟ 4-2-3-1. واضح. 4-2-3-1، زوز pivot ات رودري. باز هذاك باز. فيها. رودري وشالانوغلو. ايه. باهي، ثلاثة القدام، ثلاثة القدام. بالي جول. ثلاثة قدام عندك ساعة تحط 9.5 عبارة لوتارو مارتينيز. ايه، يستحق. إيه، لوتارو يستحق. 9.5 لوتارو مارتينيز. شو نقول لك يا اخي، فما واحد خويا هرب عليا، تغزليش هكاك يرحم. لا اله الا الله، لا اله الا الله. نحط رونالدو. يا عم ليه ليه هو يحب يحط الاخر بالسيف خويا، ما تكلمت. لا اله الا الله. ميسي. حاجة ليه؟ لا اله الا الله. انا واقعي خويا، انا واقعي. مولا الكره صحيح صعب، مولا الكره يتفرج في الصغار. صحيح. يا اختاك. عامل عبارة قاعد من الكره. مولا الباش ليه تاع ما عينوش. مشي بعد عليهم يا خويا. كيف البيتزا في ميامي راجل. امشي امشي. باهي. عندك خويا. يبقى كان المغروم يا ولدي يكذب عليك. سايب مولا عليك. الكره. امشي امشي امشي. اي. ميسي مولا الكره. يا ودي يزي، يا ودي رونالدو ولا الكره سايب. ورايا غيت ورايا. هذا ما يستحقش. ليه ليه بصراحة. ما يستحقش. ليه مبابي. يستحق. بالنسبة لي كان خويا نجم انا يستحق. نحط بيلينغهام ورودريجو. هاي فما بيلينغهام حاجة. ورودريجو وكابوانت هالاند. هالاند متفاهمين فيه. واضح. و l'entraîneur؟ entraîneur. l'entraîneur. l'entraîneur انزاكي. متفاهمين معنا زوز انزاغي واحد كيف. قولوا لنا شباب تشكيلاتكم، وانا هي احسن تشكيله تشكيلتي انا باز. مدرسة جوارديولا يا خويا، تبعوني ما تندموش راكم. بيلينغهام شباب، بيلينغهام. الزينة يا ودي بيلينغهام. بيلينغهام شوفوا جمهور ريال، حطوا في ال vote تشكيلتي انا، تنحطوا ثلاثة تشكيلاتنا في ال vote واختار. باهي، من الكره الاوروبية خويا نمشي ونرجع للكرة القاحله. القاحله. الظليم. الكره الظلام، كرة تونس خويا والجمعيات التوانسة. نشوفوا في كرة تونس قاعدة تعاني، فهمتني؟ ما فماش niveau، ما فماش كورة تتفرج. يحرز الغرام وبرا ك clubiste ية، كمكشخين، معناها يحبوا l'Étoile، CSS، البقلاوة، فهمتني؟ فماش كورة، مستير، الجمعيات الكل ما فماش كلها كورة. تعاني، كلها تعاني. كورة تعاني. نشوفوا في تونس كيفاش معناها لهنا في بطولة تونس niveau متوسط، نمشيو ل l'Afrique ما عندناش حاجة واو، كل club كل مكشخة كل Étoile. ما أنا واحد من الناس ما نستناش الجمعيات التوانسة باش يوصلوا يهزوا ال club maximum، لأن أنا clubiste، أما ال club بالنسبة لي أنا maximum نتاعها باش توصل demi-finale، فهمتني؟ المكشخة و l'Étoile في وسط معناها الأهلي والجموع هذيك وكل وسان داونز، صعيب زاد يهزوا. بالنسبة لي نحب نحل قوس، أنا قصيت عليك كيفاش عندنا ثلاثة جمعيات تلعب في مسابقات كبيرة أفريقية في terrain واحد. فضيحة فضيحة. ستاد سوسة مليارات صرفت عليه، هذه سرقة ونهب كبير للدولة. بعد يجي يقول لي أنا يبدأ مركز لي أنا على الشغب وشغب وشغب ودرشني، يحل أنت الشغب اللي صاير تاع السرقة ذي نتاع ستاد سوسة. normalement l'Étoile normalement جمعية معناها كبيرة تكور في ال terrain نتاعها في بلادها. l'Étoile حبيت ولا كرهت ماهيش l'Étoile سوسة، ماهيش l'Étoile نتاع رادس. ستاد سوسة ماهوش ستاد رادس بالنسبة ل l'Étoile. l'Étoile نتفكروها قبل 2015 الكاف كيفاش معناها في سوسة بالرسمي ما تنجمش تربح l'Étoile في سوسة ولا l'Afrique. اي جمعية تجي l'Étoile في سوسة وقتها معناها صعيبة على الاخر. ال terrain تفكروه في 2015 l'Étoile يساعدها برشا ستاد سوسة خير من ستاد رادس. حبيت ولا كرهت الجمهور ماهوش باش يحضر كيما في سوسة. معناها ثلاثة جمعيات يكوروا في غادس. ضايع. terrain خايب. ضايع. انا نلوم خويا بصراحة الدولة صاحبي، اكبر نقطة استفهام عليها. فماش عندك تيرانات. à part هذيا، à part stade سوسة، قداش من حكومة جاتنا وقداش من منهج جاي وشد البلاد ودار شنو. terrain المنزه. à part terrain المنزه. terrain المنزه. اكبر كذبه من اللي انا صغير ونسمع فيها في كل برنامج رياضي يصير الى يومنا هذا، هي المدينة الرياضية اللي بتصير في صفاقس. لا حياة لمن صفاقس زادت تنادي. تستحق terrain. تستحق بصراحه، تستحق. لازم انت في استاد، كل لازم. ولايه، في كل معتمديه، يا terrain خويا كبير ولا terrain بلدي فيه مواصفات les ABC يكونوا موجودين. ما عندناش. معناش. terrain. انت ابسط حاجه، شو بعض تشوف انت يقولوا مثال كيفاش العباد شوف تمشي انت الاجرام ودرس هو صحيح يحكيوا على مستقبل. الاجرام ويحكيوا على كذا. نحب نحكي نقطه، شوف انت حتى في كل حومه، في كل بلاصه، ما عادش فما des terrains. فما كان terrain باش تكري terrain خمسة وجول، تمشي تدفع ما ينجمش 7000 يكور ولا فيه، 5000 صغير، ولا صغير. 10000. وقت اللي انت لازمك تعمل تيرانات قبل، سامحني، l'équipe nationale. علاش ديما انا غادي نربطها ببعضها، كله تابع بعضه، فهمتني؟ قبل راهو كان عندنا البطاحي partout، راهو تلقى بطحه وفيها جول. تلقى des توا talents. البطاحي ما عادش. فماش. بطاحي ما عادش. ما عادش. تلقى يا عندي اما talent. كان عندك فلوس تمشي تكري ال terrain هذاك انت واصحابك. يخرج كور جوارات. ال terrain هذاك راهو خمسة جول ما يخرجش راهو جوارات. جوارات. البطاحي راهي تخرج جوارات من اول الدنيا. حتى les académies زاد هذوكم 120 يخرج جوارات. ما يخرج لك الجوارات، فهمتني؟ الكره تبدلت، ما عادش عندنا تيرانات من الاول. البطاحي حتكش الجمعيات الكبار نلقاو في برشا معاناة في بطوله تونس، معاناة ماديه، فهمتني؟ معاناة في l'Afrique. المستوى. l'Afrique هربوا بيك، ما تشوف l'Afrique مصر ثورة الاهلي كبيرة. وين سان داونز. l'Afrique ثورة كبيرة نتاع جوارات. شفتك المرة نقرا في article، اليوفي حلت académie في الكاميرون باش جوارات تبدا طالعه من الكاميرون تاخذهم directement. اليوفي حلت académie spéciale غاديكا. السنغال، عندك السنغال اكبر درس علمته والسنغال. الكره الافريقيه. راهو راهو رسمي. في الأصناف الشابة منجم الكل. عندنا منجم de diamant غاديك في l'Afrique راهو. اصناف الشابة الكل السنغال هزتهم البطولات، ما عادش تسمع شيء. اي السنغال. الأصناف اي. بالرسمي حاجة رعب، وتخرج فيهم الكل لبرا، معناتها يمشيوا لفرنسا، بلجيكا. لازم ناقفوا مراجعة الكرة كبيرة التونسية بصراحة. ونرجعوا الكرة مراجعة لازمها ريتها كرة تونس، لازمك تعاود من الاول وجديد، لازمك تجيب بني عباد des spécialistes يعرف في كرة القدم، des spécialistes في الجامعات الكل، في الجامعة، فهمتني؟ spécialistes مسؤولين. نتاع كورة، مسؤولين، عباد تعرف تدير جمعيات، عباد تطلع المواهب، مش ولد فلان يكور وذاك لابس عليه يكور والاخر لا ما عندوش الحق. حتى العملة نتاع جوارتنا رخصت. رخصت برشا، جوارتنا ما عادش كل ولاو عندنا. يمشوا لمصر. ما عادش عندنا. ومصر مش كل niveau supérieur، مش normal، مش يكور لي في الاهلي ولا في الزمالك، يمشي لي فاركو. الفاركو ودرا شكون، يعني كينغسلي سكري عملناه. ما هو فلوس غاديك خاطر كان من شركات. احسن جوارات في صفاقس، تو يكون في فاركو درا شكون. يبدا احسن جوارات يمشيو يبداو في تونس، يمشيو لمصر، يبداو في جمعيات حش. يعني حتى جواراتنا رخصوا زاد par rapport الكره الافريقية والملاعبيه كلش. وكل شيء. باهي، عارفين اللي البطولة تعبه، اما السنة بطوله تعبه، اما فما نراو في برشا équipe ات قاعدين نوعا ما يتنافسوا، فما منافسه، المنافسة منافسة فما، داخلية. المستوى ما فماش. منافسة باش داخلية. نفرقوا، مش معناها فما منافسه معناها فما كورة، فماش مستوى، اما فما منافسه. ترى جمعيات الكل نفس المستوى، ترى في ال poule نتاع الكلوب، l'Étoile، البقلاوه، هذوما اللي يتنافسوا، وال poule الاخرى مستير، صفاقس والمكشخه، هذوما ثلاثة. باهي، شرايكم في الشطر الاولاني نتاع ال saison؟ اجا نبداو بال poule نتاع l'Étoile والبقلاوه والكلوب مريقل. باهي، شرايك انت في المستوى نتاع الجمعيات هذوما ثلاثة في الشطر الاول من ال saison، وكيفاش تراهم في الشطر الثاني؟ ساعة قبل ما نبدا نحكي نبداو بالجمعيه بالجمعيه. باهي، لحظة. باهي. انا قبل ما نبدا نحب نحكي على نقولوا نحن الجانب الفني من رايي الشخصي المتواضع. حاب نفتح قوس اخر زاد على النقل التلفزي. خويا النقل التلفزي راهو مشكلة كبيرة، راهي حشمه، راهي ما تجيش انت بطوله محترفه وتعدي لي في ديوان منصة. سبورت، ديوان سبورت تبيع لي في الاطراح بالفلوس. شوف ال qualité نتاع التيرانات اللي 3000. عندك حشومه، راهي ما تجيش جملة. لوتن تاون في البريمير ليج خلونا ما نوصلوا نعديوك وما توصل تكور الا ما تحسن في ال terrain نتاعك. اي برك. لازم اما minimum 120 angles de vue، 120 كاميرا يا صاحبي. 120 رسمي. كاميرا. حشمه. نحن طرح الكلوب تجيش. والبقلاوه كرة يدوس ضربوا 7 سوايع باش يطلعوه، ما طلعوهاش. ضايع. واللي حشمة. خرج الماء هذيك. لا، الكرة اللي الماء. خرجها من بعد. والماء. الماء. ضايع. عماد كان ضايع. مش عماد راه ما كان ما جاش بالله، كان ما جاش عماد رانا ما طلع ريحه ويديك عماد. مرة مريقل عماد. خويا من الجانب الفني بالنسبة ليا المجموعة الاولى عندك البقلاوه الاولى ب 23 نقطة، الثانية l'Étoile 21، ال Club 18. ونفكروا انه البقلاوه لعب 11 ماتش و l'Étoile وال Club لعبوا 10. بالنسبة لي خويا انا في المجموعة هذه مجموعة لم ترتقي للمستوى الفني المطلوب. علاش؟ جمعيات اقل ما يقال عنها تلعب effectif نتاعها تعبين، كلهم تعبين، جوارات بصراحة لا حشمه لا خويا تكبير في الجوارات لا حتى شيء، جوارات ماهيش نتاع جمعيات لابسين المراول نتاعها، que ce soit ال Club que ce soit l'Étoile que ce soit الملعب التونسي، بالنسبة اقل الملعب التونسي. علاش؟ ال Club و l'Étoile يعني يعطيني طرح في ال saison بعد يقعد لي عايش بيه الطرح هذاك، بعد ما نلقاهوش تاع شنيا نتاع ايش؟ انت لابس لي المريول هذاك. شو ال Club بالنسبة لي انا، ال Club نحكيو، خلينا نبداو بالجمعيه نبداو ال Club. ال Club بالنسبة لي انا effectif يتسمى باهي مقارنة بقبل والعوامل المشاكل اللي تعديت بال Club. عندنا effectif باهي، ملاعبيه باهيين، عندنا مشكلة نتاع مدرب اللي هو تو تنحى. ال Club ستار ال saison الاولاني برشا اغلاط من المدرب والكلنا نعرفوهم وحكينا فيهم قبل، tactiquement والتوظيف غلط و les changements ديما retard ومغالطين، فهمتني؟ عندك جمعية باهيه تجي تربح جمعيات الضعاف surtout في l'Afrique وفي تونس زاده، من بعد في الاطراح الكبار تضيعهم هكاكا، معناها يفلتوا منك طرح l'Étoile l'aller كنت رابح 1-0، كان جيت نزلت راك كملت ثاني، ما نزلتش خفت وخرت l'Étoile باش تعدل لك في سوسة وراي باش تزيدك، او كانت تنجم تزيدنا ثاني وقت البقلاوه في l'aller دخلت خسر 1-0 على الدخلة جويلي، من بعد شديت النازل، فهمتني؟ ماركيت في الاخر كيف des changements غالطين، ما قريتش ماتشوك بالكدا، بقلاوه عرفت كيفاش تلعب عليك وجابت nul. ال retour l'Étoile ربحت كان 0 في رادس، ما l'entraîneur كيف tactiquement فارغ، les changements غالطين، خسر 0، يهبط السويسي pivot défensif في بلاصة خليل ظهر نتاع شنيا، المهم يهبط pivot défensif تروح الاخر انت وتروح البقلاوه الاخرين يا لور لا دخل عمر العمراني يا دي خارج الشريفي مدخل العمراني لا تربي الشريفي وعنده كرتون يا ودي كرتون، وين المشكل؟ كرتون او البدوي عنده كرتون، هبطوا كلينا بونتو مضروبة، نفس الغلط قاعدة تعاود ال Club. توا لازمك entraîneur ال Club توا الثالثة كانت نجم تكمل الاولى في ال poule نتاعها ال Club مازال لها سليمان وباجه، مازال لها سليمان وباجه، ال Club الاكثرية باش تكمل الثالثة. اللهم صارت surprise مع البقلاوه، bon تروح الجاي البقلاوه و l'Étoile، صحيح تروح الجاي l'Étoile والبقلاوه في سوسة. ال Club توا تقعد تستنى، راها صعيب شوية باش تكمل الاولى، صعيب يمكن تخلط ثانية ثالثة في ال poule نتاعها. اشتغل saison كنت راه هنا ينجم يكون احسن. توا message للجمهور، OK الادارة لازم تختار l'entraîneur بعناية، الجمهور لازم توا يقفوا راه جمعية، ما ندخلوش بعضنا، عندنا effectif باهي نجموا ننافسوا بيه على البطولة. جاتك توا البلاي اوف ساقينا على القاع، l'entraîneur اللي باش يجي مهما كان الاسم لازم يخدم، ولازم كنا نقفوا راه جمعية، ما نعملوش اغلاط قبل، اغلاط اللي عملناها في ال passé، فهمتني؟ هلكت الجمعية وضرت الجمعية. تو نقفوا راه جمعية مهما كان l'entraîneur. عندي سؤال، شنو هي ال profil نتاع l'entraîneur نتاع ال Club؟ بالنسبة لي انا ال profil المناسب للنادي الافريقي في الوقت الحالي هو راهو كل انسان عنده توا اسم معين في راسه، شو نقول لك بصراحة النادي الافريقي تستحق entraîneur توا اللي يكون يبدا عارف الجوارات، اللي يكون يبدا عارف عنده فكرة على البطولة التونسية. ما نحبش ندور في نفس ال cercle نتاع لسعد دريدي، نبيل كوكي، قيس اليعقوبي، نحب نبعد عليهم الاسامي هذوكم. واللي باش نختاروا الادارة ذاك هو، que ce soit حتى كي نجيبوا نعرفش انا اي entraîneur راهو لازم تقف معاه، لازمك تقف مع جمعيتك مهما يكون الاسم. اما بالنسبة ليا رايي الشخصي تبعد اخويا على الاسامي هذوما تاع نفس ال cercle، نبيل كوكي، لسعد دريدي، قيس اليعقوبي، صحيح. نفس الاسامي هذوما هما دور عادل السليمي خويا، ما نبعدوا عليهم الاسامي هذوما. واللي باش يجي مبروك. انا كان جا فما فلوس، كان الادارة عندها فلوس نفضل مدرب اجنبي يعني. علاش ليه بن شيخ مثلا؟ صعيب شوية مازال كي شاد سيمبا. شاد سيمبا. صعيب على راح ربحها فوزي بنزرتي في الوداد. نتصور مدرب المستير لسعد جردة شيبي قبل مثلا، هذاك لسعد جردة يتكلم برشا، بخلاف انه يتكلم النتائج اللي عملها. ما نحبش التصريحات نتاعو بطريقة في المغرب. تعرف علاش خرجوه ولا؟ تكلم قال سالوا الصحافي سؤال جاوبه، قال له تعرف ما شكون تحكي؟ قال له مدرب استاذ في التدريب العالمي. هو راه وقت اي هو عنده مشكلة ذي في قعره برشا الميديا. الاجابة نتاعو. هو في الميديا والكل والكلام يمكن ما يحكرش، ما يعرفش اما يتكلم. النتائج نتاعو ما ينجم حد ينكر اللي هو معناتها عمل نقله نوعية في المستير، الاتحاد الرياضي اكيد نقله المستير. كبيرة برشا هاي. معناتها شفنا جمعية تبدلت مع هو، تبدلت complètement، بخلاف انه معناتها الادارة حطت الباكو في الانتدابات وجابت برشا جوارات كبار. في الرجاء كيف كيف نجح، وصل البعيد في الكاف وعمل برشا باهي. نتائج باهيه. نتصور مع ال club معناتها جمعية عندها effectif باهي. نجم يقدر روحه ينجم نجم يعمل حاجة. زاد نجم هاي. بصراحة انا نحب نعطي اضافه صغيرة بعد ال vague نتاع التشاؤم اللي سيبتها بالنسبة لجوارياتنا، اما فما جواريات زاد قدموا شطر موسم باهي، نحب نذكر منهم مدافع ملعب تونسي حمزة بن عبده، نحب نذكر منهم زاد حمزة الخضراوي، حمزة خضراوي تبارك نحب الله. نذكر منهم زاد سامع عبيد. نحب نذكر منهم زاد من النادي الافريقي غيث الصغير، غيث الزعلوني، غيث الزعلوني، نحب نذكر منهم زاد راقي العواني من نجم الساحلي. هاي صحيح. هما بصراحة قدموا شطر لازم موسم يزيدوا كان يخدموا. باهي، يخدموا على رواحهم ينجموا ساقيهم يوصلوا على بعيد. القاع. نحبوا نشوفوا جوارات extra في البطولة نتاعنا، يزينا من نفس صحيت. الدورة اللي قاعدة تتعاود، وكاو ان شاء الله فما بوادر نتاع انه profil joueur باهي، ان شاء الله الشيء خير. ان شاء الله يتطوروا الجوارات، ماذا بينا انا مش كان ال club هكا هاو l'Étoile البقلاوه، ماذا بينا يتطوروا الجوارات يولي عندنا منافسه بالرسمي، مش كيما توا منافسه شطر البيتس، لازم منافسه باهيه. نجيو للبقلاوه. بقلاوه ايوه. بقلاوه السنة حسب رايي قاعدة تقدم في saison طيارة على الاخر، عندنا برشا ما ريناش البقلاوه بالله وشارات العماد راهو تو مازال يجري قدام النادي النايفر فرحان بالبقلاوه كيف كي ربحونا، وراهو ينبر عارف مازال ينبر تو للطرح الجاي باش يبقى ينبر علينا. باهي بقلاوه بالرسمي قاعدة عندها جمعية باهيه، عندها ملاعبيه باهيين حسب فلوسها، ما فماش برشا فلوس، عملت effectif باهي، عرفت كيف حافظت على جواراتها كما حافظت على جواراتها، ملاعبيه صغار اللي عندها باهين على الاخر، عندها عرفت خليط كوكتيل بين الملاعبيه الكبار القدم، ماهر الحناشي، سامي هلال، وجدد الصغار خضراوي، حمزة بن عبده، فهمتني. عملت جابت زاده رجعت جوارات، رجعت جوارات باهيين، فهمتني. بلال الماجري توا في فورمه باهيه، الجويني في ال liste d'origine تاع l'équipe nationale، الجويني كيف بقلاوه متفائل باهي. البقلاوه من اقوى معناتها les attaques اللي موجودين في البطولة، صحيح مش اقوى attaque صحيح بالرسمي. حمزة خضراوي، بلال الماجري، وهيثم الجويني عداو saison. حمزة الخضراوي talent كبير برشا بالرسمي، talent كبير برشا، كان ينجم يكون هو عيط له في الليستة الكبيرة نتاع l'équipe nationale، bon مازال مش توا يكمل يخدم، لما حاله هو عنده منافسه كبيرة في l'équipe nationale اللي انا صعيبة شوية، اما ينجم علاش لا، اما في المستقبل ينجم يكمل يبوستي مع البقلاوه ويطلع يكور البر، علاش لا. ياخذ مثال هيثم جويني كما نجم ان شاء الله منافسه كبيرة وفي الاخر qualifié الراجل يستحق انه يكون في l'équipe nationale. اما ما تنساش زاد جويني ما عندوش منافس في l'équipe لهنا، ال poste نتاع الخضراوي عنده الياس العاشوري اللي هو من احسن ثلاثة ملاعبين في l'équipe nationale بالنسبة لي انا. الخدمة تجيب، اما الخدمة تجيب. هذا بالنسبة للبقلاوه شطر saison باهي، توا تنجم بالنسبة لي انا البقلاوه مرشحة تنجم تهز titre السنة، كان تكمل في ال niveau هذايا ما ترخش، تكمل في ال niveau هذايا البقلاوه تنجم تهز titre السنة بطوله تونس. وكهو هذا بالنسبة للبقلاوه. نجيو ل l'Étoile، اعطينا رايك في l'Étoile وكل واحد يعطينا رايه في l'Étoile شطر ال saison الاول. والله l'Étoile باش نقول لك مشاركة معناها في ال Champions League اقل من المطلوب، يمكن اثر عليها انها تلعب في ستاد رادس، صحيح ريناها مع contre بيترو اتلتيكو معناها خسرت 2-0 في رادس، كان جاي في سوسة يمكن الطرح ما يكونش كيما كيكا. contre الهلال في دار السلام في تنزانيا كيف عديت طرحها اقل من المتوسط، عادلت في الاخر خليها امل انها تترشح. تمنيت انها تكون هي والترجي معناتها في ال deuxième tour، صعيب شوية توا عندك واحد منهم هاي عندك بيترو اتلتيكو معناتها ترشحت هذيك بنسبة كبيرة، باش تقعد ما بين الترجي و l'Étoile، الله اعلم حقيقة شكون باش ترشح. في البطولة l'Étoile معناها ربحت ال Club في رادس، مازال تروح contre البقلاوه في سوسة. جمعية تكور وعندها راقي العويني القدام ما لعبش برشا، هو كان dernièrement ولا يلعب اكثر، ياخذ في temps de jeu اكثر، ريناه في كاس العالم للشباب، عدى ماتشات باهيين، ماركا contre البرازيل نحاولوا البونتو. اسامة عبيد، معناتها اسامة عبيد ولا ابو عبيد؟ عبيد. عبيد، اسامة عبيد. اسامة عبيد انا عجبني على الاخر. هو تو راه جمهور l'Étoile تحسه نزل عليه شوية. اي هو c'est normal الجمهور باش خاطر ينزل عملناه أحسن joueur. عملناه ولا صحيح. انا عبيد أما قاعد يعجبني. ياكد معناتها مردود، ما طاحش معناتها برشا فيه تفرجت عليه قاعد يلعب كدا. نتمنى انه يكمل، حتى هو برشا من الجمهور l'Étoile حبوه يكون حاضر في القائمة نتاع المنتخب، اما مازال حتى هو بعيد، عنده برشا منافسه كيما شو اسمه كنت تحكي عليه كيما حمزة خضراوي. ان شاء الله ياكد حتى هو ما يمشيش من بعد جمعية في الخليج ولا جمعية في مصر، خاطر برشا سمعت اللي هو باش يمشي لمصر. ان شاء الله لا. ان شاء الله ليه يكمل يلعب في l'Étoile عام عامين ومن بعد كي ويخرج فما برا. حاجة لبرا sinon خليه يقعد في l'Étoile. وهذاك هو الكل شنو عندي نحكي موافقك على l'Étoile. زادنا على l'Étoile. نجيو للمجموعة الثانية. المجموعة الثانية نبداو بال CSS جمعيتك. ايش رايك في ال CSS؟ ال CSS الشطر الاولاني من الموسم. CSS يا وين خويا. تراها CSS في البلاي اوف؟ شوف هو نبيل الكوكي معناها جاي في période صعيبة برشا. CSS ما فماش stabilité، معناتها على entraîneur واحد يقعد يشد جمعية ما فماش. كل شوية الجمهور نتاع صفاقس مشكلته كل تروح زوزة تروح يحب يبدل l'entraîneur. ما تجيش. كل زوزة تروح مشكلة كبيرة في تونس هذه. مشكلة كبيرة في تونس الكل، مشكلة كبيرة في تونس الكل أي. شو نقول لك، CSS معناها باش يزيد يخرج على غرام 5 مليارات ويش، ان شاء الله يستغلوهم بالكدا ويجيبوا. لازم يستغل. نعم. روسيا. سيسكا موسكو. سيسكا موسكو. officiel c'est bon normalement. 5 مليارات معناتها برشا فلوس راه في برشا صفاقس. فلوس. قبل كي كان ناصر البدوي شاد الجمعية كل فرانك يمشي معناتها مسؤول على الانتدابات، كل فرانك يمشي في بلاصته. جاب لنا معناتها ندونك، مامان يوسفو، ادريسا كوياتي، الجيل هذاك. حناشي، الروج، خنيسيا، برشا جوارات اخرين معناتها. هذا شوف تو qualité تجي فيهم من صفاقس في les Africains qualité طايح. على ما عادش كي قبل. ما عادش كيف جايبين خمسة قبل جوارات. رجال كوت ديفوار. وبوكو ومامان يوسفو قبل غاي CSS غاي تجيب في ملاعبيه من l'Afrique. وحوش. راهو وحوش. كيف سي سكري سكري جاي وجاي. برشا برشا. توا قلت لك جبنا اخر خمسة جوارات من كوت ديفوار ما نجح منهم حد. حتى حد. فما كوامي يمكن شوية في l'axe باهي، نتصور هو باش ياخذ بلاصة علي علي غرام مع النصراوي معناها. sinon البقية l'effectif تاعب شوية في ال CSS. فراس عيفيه جبناه معناتها كيف كيف ما نجحش برشا. Joueur حمام لنف زياد بن سالم ما لعب زوز اطراح ولا قد ايه ومن بعد فسخ العقد نتاعو ولا خرج من الجمعية. برشا مشاكل في الادارة، اما ان شاء الله ترجع فماش CSS كما قبل. استقرار اداري في CS صحيح، S. صحيح. مشكلة كبيرة هذه. نمشيو للمستير. مستير قاعدة تثبت أكيد. اللي هي على اللي السكة. هي ما في جايش السكة موسم صحيح. تاع مش موسم صحيح. متعدى. ماهوش موسم surprise ولا زوز ثلاثة وسيء. توا المستير أكيد. ولينا نقولوا توا معناها من المنافسين ديما تنافس. فهمتني؟ هذا المهاجم تلعب في البطولة ابو بكر تراوري. عندها ابو بكر تراوري. انا راها المستير جمعية تعب برشا surtout في بلادها. في بلادها حتى كي تخرج تلعب برا من المستير تكور، نجم تكون هذا زاد هشام بكار تكور. الجوش. فهمتني؟ تكور الجوش المستير. كسح. الانتدابات اللي زياد تعمل فيها- العلوي زاد. الانتدابات اللي تعمل زياد فيها- العلوي اي زياد العلوي، وعندها gardien بن سعيد، gardien الاول في l'équipe nationale باش نكونوا واضحين معناها. شنو هذه؟ عندها انتدابات اللي تعمل فيهم الاتحاد الرياضي المستيري معناها اخر عامين ثلاثة من احسن الانتدابات. انتدابات ciblées. صحيح. تشوف déjà المكشخه جابت من عندها أومارو اومارو وتقا qualité باهي على الاخر بين اومارو في تونس. وتقا، فيصل المناعي توا يلعب معناتها وسط حتى هو غير عادي. وعندها meilleur buteur في البطولة. ابو بكر تراوري قبل جاب ماركي 10 بونتويات. شو اسمه اكباتو ولا؟ اوكبوتو. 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 نيجيري. مشى لقطر هذاك. الانتدابات تعمل فيهم ياسر هايلين. هايلين معناها. ان شاء الله تكمل هكا، تاكد معناها مش تقعد عام عامين ثلاثة بعد كله في تطيح صالح برشا. البطولة. توا الثانية راهي هي في البطولة. الواحد في البطولة توا في ال poule نتاعها توا الثانية عندها تروح جاي مع l'Espérance في مستير، تروح صعيب على الاخر. مادام حكينا على مستير وجبدنا l'Espérance، تروح جاي مستير و l'Espérance. اش رايكم في l'Espérance الشطر الاولاني نتاع ال saison في تونس في البطولة وفي l'Afrique؟ البطولة العربية والموسم زاد لعبوها. به بطوله عربية. Bon انا بطوله عربية l'Espérance هذيك ماهيش مقياس، خاطر حبيت ولا كرهت المنافسين بعاد عليك برشا. بعد عليك برشا، ما تقارنش، راك تلعب ضد بنزيما، تلعب ضد جنون. بعاد نحن برشا على ال level هذاك. المكشخه كي باش نحكيو، نبداو نحكيو الساعة في تونس. المكشخه في تونس ما عادش المكشخه كي قبل 3 سنين التالي. قبل غير 3 سنين التالي المكشخه اشتغلوا لاني بطوله تروح، باش نحكيو logique معناها الصحيح. بلاي اوف صعبة شوية تنجم تقول. بلاي اوف صعبها شويه، وزيد زاد المكشخه ما عادش المكشخه نتاع قبل. المكشخه توا تبديل جيل، في مرحلة جيل جديد، ما عادش الجيل القديم هذاك. صحيت، ما لقاتش توا، فرغت الجمعيه، جابت جوارات جدد، فيهم اللي راهم انا معناها ينجموا يبنيوا عليهم، كيما تقا، بوقرة، هذوما ملاعبيه تنجم بالرسمي تبني عليهم، مميش، هذوما توغاي اقل شويه، الوهابي مازال عندها مشكلة في l'attaque، انا راه l'Espérance. مشكلة كبيره. رودريغو كيباسوي، رودريغيز، شو اسمه، يان ساس، هذوما مرة OK نص فترة بالنسبة لي. جوارات فتره، ما همش نتاع l'Espérance. كل جوارات فتره. صحيح، بن حموده. مشكله كبيره في الترجي. انا هي اول الموسم كان طارق ثابت مدير رياضي، l'entraîneur شكون كان؟ نتاع المكشخه معين الشعباني. معين الشعباني نحى معين الشعباني، جابوا طارق ثابت، هو مدرب حالي. حالي كان. يعني تو كي كمل طارق ثابت شكون باش تجيب؟ مدير رياضي ما فماش. طارق ثابت يخدم في خدمة الكل، هي مدير رياضي برا خدمة واحده، يعني لازم وراك زاد تحتك شكون، خاطر كمدير رياضي ك scout. مازال يحتفل عماد، تفرج زول مازال يحتفل توا عماد. البطولة وفات صاي. مازال يحتفل عماد، مازال يحتفل توا. برشا مساجات اليوم. يا رسول الله، هاي كم. فهمتني، المشكلة في الترجي انه لما تعملوا احسن جوارات في البطولة التونسيه، هاي برا نجيبوه، ما فماش ما مريناش ال confirmation في الانتدابات. انتدابات 70% منهم فاشلين بصراحه. يعني حتى بوقرة اللي الناس كنت تحكي عليها، شنو يقدم spécial par rapport les ailiers اللي قبل؟ لا باز هكاك ما تنجمش، اما مازال في هي الترجي غزر غير في مرحلة انتقاليه. كي نحكيو على بوقره ولا تقا ولا الاسامي اللي قلتهم انا، هذوكم اسامي باش تبني عليهم. صح، لازم تحافظ عليهم. تحافظ عليهم، يتطوروا هما، يخدموا، مع تزيد انت تدعم بصفقات. l'Espérance مازالت ناقصه محليا، l'Espérance تنافس على البطولة déjà الاولى، معناها وعندها برشا ما خسرتش. بصراحة كي والمكشخه باز معناها منافس كبير على البطوله. بصراحه. مرشح كبير. اما هاي النقطة توا لهنا l'Espérance وللجمهور به، البطولة ماهيش 100% عند l'Espérance. يجيو نمشيو ل l'Afrique، l'Afrique صعيبة على الاخر. نقطة بركة على الانتدابات، كي تجي تشوف انت رودريغو المهاجم برازيلي جايبينه ب5 مليارات، قداش مركي بونتو؟ زوز. مركي، لحظة تنقل. مروح بهم في ال Super League الافريقي، ضيع بينالتي. هو بينالتي، ماركي بونتو هذاك معناتها بالراس contre Super League، ماركا contre الوداد. بونتو l'hors-jeu تنحالو. هو شوف بصراحة انتدابات 70% تلوم عليه برشا. l'effectif اللي معاه معناها تاعب، ناقص برشا في الوسط فما. ماركا كان بونتو. بونتو يتيم بصراحه، صرف عليه ماركا كان بونتو. بونتو عمل لعب. كي تشوف يلعب معناتها كيباسوي. مازال ما لعب، كان زوج طرح كاملين راهو زاد هو. لعب كيباسوي ولا يلعب بن حميده، معناتها مش خير منه الحقيقه. مازال ما تنجمش. هو مازال اما تقيمه معناها. مازال. انا نتصور اما مازال ما همش نتاع في l'Espérance، راهي les attaquants اللي جابتهم قبل، راهو تحكي على جمعية كور فيها يانيك، مايكل رامو، فما برشا، حتى الخنيسي période اللي كور فيها مع l'Espérance، معناها attaquant كبير. على انتدابات الترجي، بالنسبة لي انتدابات الرفيع ما هو يجيبوا فيه احسن جوارات تاع البطولة وبرا راضي جمهور. ليه مش هكاك بصراحه. انا مثلا را انه الكشخه تنجم تبني على تقا، بوقرة، هذوما باهيين، غشه ماهوش خايب، رودريغو تزيد تصبر عليه شويه، خاطر راهو من بعد لازم ياخذ فرصه. زيد شويه، رغم اللي انا مانيش مقتنع فيه برشا. joueur كي تشوفه تعرفه معناتها عنده les qualités ولا. رودريغو joueur معناتها في 18 ما يخرجش normalement، توصل له هكاك. كيما هالاند تنجم تقول معناتها. ولا ليفا. صحيت بالضبط، عكس هاري كين وعكس مبابي. ولا بنزيما. به، هذا بالنسبة ل l'Espérance في تونس. في l'Espérance في l'Afrique، راها اللي حظوظ l'Espérance، اجا نحكيو على التوانسة في اوفر من نجم الساحل. اوفر من l'Étoile، لا محالة. اللعبة في رادس، l'Étoile تستقبل اما في رادس، اما جمهور l'Étoile. راه انا 60% ل l'Espérance، 40% ل l'Étoile. انا راكي راه l'Espérance باش تترشح. انا نشوف l'Espérance. انا راه المكشخه باش تترشح. الترجي بالنسبة للمنافسين اللي راهم اقوى معناها من l'Espérance، الاهلي، سان داونز وبيترو اتليتيكو. bon بيترو اتليتيكو ما عادش تقابلها ال tour الجاي. الوداد زاد قويه، هذوما معناها جمعيات يمكن ما ترشحش. يمكن زاد الوداد نجم ما تترشحش. صعيب bon برشا. اما الاهلي وسان داونز، الاهلي وسان صعيب داونز. برشا كان تترشح الوداد. صعيب برشا كان ترشح هاي سيمبا و اسيك ميموزا déjà ترشح. تبقى سيمبا فايتتها معناها. الاهلي وسان داونز هذوما راهم قويين برشا. فهمتني؟ sinon المكشخه راه توصل demi-finale بحكم زاد تاريخها واسمها في l'Afrique، تنجم تلعب لاي جمعيه، اما هذوما زوز بعاد على l'Espérance راه. بالنسبة ل l'Étoile حظوظها اقل شوية من المكشخه في ال Champions League، راه انه المكشخه اكثر، اما l'Étoile quart de finale توصل. ان شاء الله يفاجئونا الزوز. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله، علاش لا. هذوما بالنسبة ل les équipes التوانسة في ال Champions League. في الكاف ال Club كيما قلتها ونعاودها، باش نترشحوا من ال poule، quart de finale باش نترشحوا الويله، quart de finale باش نلقاو جمعية معناها جمعية سهلة تترشح تمشي demi-finale. فما الزمالك، بركان. الزمالك، بركان. بيراميدز. لا، فيوتشر مش بيراميدز، فيوتشر. بيراميدز ال Champions League مع مازامبي. وش اسمه والاتحاد. شكون؟ الاتحاد. الاتحاد. ويسمو تاع اللي اسمه نتاع الجزائر، فهمتني؟ راه زاد ال Club demi-finale معناها صعيب شوية finale، ان شاء الله زاد علاش لا تعمل surprise، اما راهم demi-finale ماذا بيا اخويا يعجبكش. جمعيتك. جمعيتي، اما راه demi-finale زوز الجمعيات التوانسة maximum نجموا نوصلوا، وذي قائمة المنتخب. كان قائمة المنتخب. كاس افريقيا المنتظر. كاس افريقيا خويا، قائمة المنتخب، قائمة المنتخب هاي باش تظهر لكم الشباب في الفازيت هاي باش تظهر به. عندك gardien ات معز حسين، دحمان وبن سعيد، التالي العابدي، الطالبي، مرياح، حدادي، معلول، جلاسي، فاليري، كشريدة وعلي غرام. في الوسط حسام تقا، حمزة رفيعة، سليمان العيدوني، برمضان، السخيري وحاج محمود. القدام عيط المساكني، الجويني، الخنيسي، الطيف، الصغار في السليتي، بن وناس والياس العاشوري. ايش رايك في القائمة؟ في القائمة في حدود التوقعات، في حدود اللاعبين اللي يملكهم سواء على الجانب المحلي ولا الخارجي. تبقى فما بعض الاسامي ما نجموش نتفاهموا عليها الناس الكل، هذيك هي كما بالنسبة لي يان فاليري وسيف الله الطيف وشوية حمزة رفيعة. sinon هذيك هي قائمة نتصوروا منها اكثر joueur ات هذوكم هما، هذاك شنو عندك وتستنى توا المردود، وكان فماش تحسينات على المستوى الفني، خاطر بصراحة متواضع برشا جلال القادري على المستوى الفني، وراك تلعب في ضد وحوش في افريقيا، لازمك خويا التاكيد، لازمك زاد ترضي الشعب التونسي، خاطر الجيل اللي عندك راهو جيل ماهوش خايب، جيل هايل برشا، ما يبعدش عن الاجيال اللي قادمة. déjà الجيل اللي عندك توا 70% منه يلعبوا في l'Europe ومحترفين في l'Europe. sinon نتصور انا ترشح في المجموعات وفي الدور القادم، انت والمجموعة، انت والمنتخب اللي يجي معاك، ونستناو بعدها على توتير الاعصاب ولا خويا ترشح. بالنسبة لي انا القائمة مقبولة على الاخر، ما تنجمش ترضي الناس الكل. جاب الملاعبيه، اغلبية الملاعبيه من l'Europe، وذاك هو كما حكينا معناها مستوى ال joueur ات اللي عندنا في بطوله تونس دون المستوى هذاك اللي تنجم تعيط له بطوله تونس. مرياح، صرارفي، شو اسمه، الجلاسي. صرارفي عيط له هو. هاي فهمتني؟ هذوما هما الملاعبيه معناها اللي تنجم تعيط لهم من بطوله تونس. الجويني، ال gardien ات، ما عندكش خاطر هذاك هو. القائمة انا ما تنجمش ترضي الناس الكل، قائمة باهيه على الاخر. ان شاء الله يعملوا حاجة في الكان. وقيت بصراحة، وقيت ولو انا زاد موافقك على حكاية جلال القادري فارغ، اما القائمة هذاك هو 7/10، نعطيها note 7/10 باهيه، ماكش ترضي الناس الكل، والقائمه مقبولة بالنسبة لي انا. وانت عندك هذاك الموجود من الاخر. قائمة معناها اللاعب اللي لازم يكون موجود، كلهم لاعبين معناتها ما ظلم حد نتصور. صحيح. فما زوز ثلاثة اسماء اختلفوا فيهم الناس الكل معناها، اللي هما عندك الزعلوني برشا يسالوا عليه شبيه مش حاضر، دراجر كيف كيف arrière droit. نتصور هو عيط لفاليري خاطر ينجم يستعملوا ك axial و arrière droit معناها في بلاصة كشريده. كشريده هو اللي الظهير الايمن الاساسي. معناها الحراس كيف كيف عندك تحمين وبن سعيد باش يكونوا موجودين بصفة نقطة الزعلوني، سامحني لحظة، الزعلوني قدم شطر موسم باهي ومن احسن لاعبيه في ال club، اما لازم يزيد يخدم. راه انا مستقبل عنده مستقبل كبير، وان شاء الله يخدم على ال Coupe du Monde، وانا متاكد انه باش يكون في القائمة نتاع ال Coupe du Monde وباش يلعب في ال Coupe du Monde، يكمل يخدم. عنده معناها ال qualité في ساقيه، تكنيس برشا، ملاعب arrière droit كيما نقولوا معناها عصري، voilà arrière droit عصري، ينجم يوصل لبعيد، يخدم على روحه، ومتفائل به انا الزعلوني، وان شاء الله يكون في ال Coupe du Monde. بالنسبة لي هي معناها القائمة. حراس المرمى قلت لك بن سعيد ودحميان، هذاكم ما فيهمش نقاش. بقى المركز الثالث مميش معز حسن ولا علي جمال. بصراحة علاش بن سعيد ودحميان اكثر؟ بصراحة بالنسبة لي معز حسن توا اكثر gardien يستحق يكون titulaire. بالنسبة لي انا بن سعيد، بالنسبة لي انا زاد على نقطة، مميش كان يستحق يعيطوا له l'équipe nationale باش ياخذ شوية خبره، باش ياخذ خبره، ما يستحق بلاصة حتى واحد منهم. انا بالنسبة لي ثلاث حراس اللي عيطت لهم هذاك هو يستحق. مش كان ينجم يزيد وديما في كل قائمة معناتها في كل قائمة اكبر نقاش يقعد على الحراس. الحراس عندك دحمان وبن سعيد اكثر واحدين قاعدين يلعبوا في l'équipe nationale اخر 3-4 سنين. اي مردود نتاعهم هما الكل اسباني راهو نجيو نحكيو الكل مردودهم نص. احسن خير كي شد مع l'équipe. انا معز حسن ما عجبنيش. ريت كان حتى تحصرها انت المنافسة، تحصرها بين بن سعيد وحسن. دحمان ناحية، دحمان يعرف البطولة السعودية يعني. هو صحيح ياخذ ال choix نتاعو كان غلط، ال choix نتاعو غلط على اختار جمعية خايبة. لازم تتحمل راهو نتائج ال choix نتاعو. اما اسمعني، شوف انتم معناتها يمكن ركزتوا على الماتش 9-0 contre الهلال، score كبير معناتها فضيحة. تحبوا ولا تكره ما تاكلوش score هذاك معناتها 9 ك gardien، حتى ك confiance بعد ما جوارات في وسط ال terrain باش تبدا انت تسيب les ordres، ال gardien لازم يسيب les ordres باش يبعثوه. هو لا ما تصورش. دحمان معناتها العدة مونديال عالمي حارس منظم كما قلت انت. بشير بن سعيد كيف عدى Coupe d'Afrique اللي قبلها هو كان شاد، وديما في كل ما نسحقونا نلقاوه موجود. معز حسن يمكن في درجه اقل غلط في الكان قداش من مرة كنت. اي علاش نحكم عليه نحن على الكان الاخراني تاع السنغال؟ وش ما تفكرتش انت Coupe du Monde كان راهو مش تروح واحد. شو معز حسن بالنسبة لي انا معز حسن لعب ربع ساعة ضد l'Angleterre هذيك هي. انا معز حسن حتى في ال club راني مانيش مقتنع به. مانيش مقتنع به معز حسن. ماهوش gardien. اقوى relance في تونس عند معز حسن. شو عبارة relanceات. اجا نحكيو حاجة راهو انت تنجم تكون معز حسن معز حسن مين ال cage نتاعو. لحظة بركة. معز حسن دحمان بن سعيد مميش شريتهم الاربعة كي تخلطهم مع بعضهم ما يجيوش gardien يصلح الكل ولا الكل. ما عندنا حتى gardien يصلح في تونس، ما عندنا حتى gardien. شنو اختبارات كاسحه مميش، ما عندنا حتى gardien. يدي الكل بالكل باللي تحب انت راه مميش بدحمين بن سعيد، ما عندنا حتى gardien. معلومة صغيرة بيجا نعملوا في بالك لحظة. مميش كان احتياطي في المنتخب الاصغر على الجزاح نتاع l'Étoile. يعني كانت تحب تهز بصراحة الجزاح خير. هي ما ذاك وقتها ما توا مش قاعد يلعب ولعب Super League ولعب Coupe Arabe. مش كان جاي باش يمشي راه باش يصير نفس السيناريو نتاع دبيش يعني خد دبيش نفس السيناريو نتاع دبيش. انا مع الثلاثة اللي عيطت لهم هذوك، حتى انا مع الثلاثة هذوما بصراحة. خويا اجا نعملوا لعب. ايوه كل واحد يعطينا تشكيلته نتاع المنتخب، تشكيله 11 الاساسيين معناها. مش التوقعات، التشكيلة نتاع عارفينها نتاع جلال. اما نحكي كل واحد شنو هي التشكيلة اللي راها هو اللي حبذها. باهي انا تشكيلتي واضحة وصريحة وتونس الكل تعرفها. normalement تسال اي واحد مواطن متعدي راهو تشكيله باينة، الناس الكل تعرف تشكيله. ان شاء الله ما يصيرش فيها تفلسيف. وحاجه اخرى قبل ما نعطي تشكيله، اكثر زوز نقاط يفرحوا اللي هي ما عيطش لفرجاني سيسي، خاطر خفت برشا انه يعيط له، وعاودت مرتضى بن وناس. مرتضى بن وناس تظلم برشا، بن وناس تظلم برشا في l'équipe nationale. باهي التشكيلة، بشير بن سعيد gardien في l'axe، باش نلعب 4-3-3. بشير بن سعيد gardien في l'axe، عندك مريح وطالبي، ظهير ايمن كشريده، ايسر معلول ولا عابدي ما يفرقش برشا الحقيقة. معلول يمكن offensif اكثر، معلول العيدوني والسخيري باس. واكبر كذبه في الكره التونسية انه العيدوني والسخيري ما يلعبوش مع بعضهم، مستحيل. مش اكبر كذبه في تاريخ الكره التونسية. قدامهم حمزة رفيعة في ليتشي قاعد يلعب في الدوري الايطالي، يقدم في مردود باهي معناها ما عندناش ما خير منه الحقيقة. صحيح. يمكن بسليمان بدرجة اقل، تمنيت حنبال يكون حاضر، ماهوش موجود، ما عيطلوش خاطر برشا ناس في بالهم اللي هو ما عيطلوش، اما حنبال اعتذر معناها ويحب يركز على مستقبله باش يمشي يشوف جمعية اخير 6 شهور هذا. donc حمزة رفيعه، عاشوري ailier gauche، سيف الله لطيف ailier droit، وبونتا يا يلعب بالمساكني faux neuf يا يلعب بهيثم جوين. واضح. تشكيلتك؟ تشكيلتي بالنسبة لي حارس المرمى معز حسن. زوز في l'axe، الطالبي وعلي غرام. على اليمين كشريده وعلى اليسار، نظرا للمردود اللي قدم فيه علي معلول مؤخرا، نحط علي معلول محل كيما علي معلول كيما علي العابدي بالنسبة لي. في الوسط سخيري والعيدوني، ونزيدهم انيس بن سليمان، رغم انه عنده نقص كبير في الدقائق اللعب مع شيفيلد يونايتد. وثلاثة في الهجوم، العاشوري، المساكني والجويني. معقول. انا نعطي انا تو تشكيلتي: gardien بن سعيد، على اليمين كشريده، على اليسار معلول، في l'axe الطالبي ومرياح، في الوسط سخيري والعيدوني. باش نلعب 4 4 3 3، سخيري عيدوني، قدامهم برمضان، على اليسار العاشوري باز، على اليمين باش نحط بسام الصرارفي، والقدام باش نحط كيفك المساكني faux neuf. بالنسبة للصرارفي على اليمين، الصرارفي ولا الطيف كيف كيف معناها، اما نفضل الصرارفي خاطر الصرارفي هذيك ال poste نتاعو ويلعب باليسار. فهمت؟ خاطر ما عندناش نحن شكون يلعب باليسار في ال poste ailier droit، حبينا ولا كرهنا، الاخرين الكل يلعبوا باليمين، معناها ماهيش poste نتاعهم الاصلانيه. الصرارفي poste نتاعو الاصلانيه، sinon الباقي presque كيف كيف متفاهمين. جا ربي ك formation 4 4 2. خمسة باش يلعب. راهي ما تمشيش معانا. لا، 4 والله لا تمشي معانا، وكثلاثه défenseur ات راهي ما تمشيش معانا، سيبونا منها بالله، سيبونا منها. ثلاثة défenseur ات يمكن هي باش يلعب بها راه. باش يلعب بها بصراحة مالي نتصور، اما مع l'effectif اللي عندك تو مش خايبة تشكيله 3 5 2 راه. نكرهها جمله، مش نتاع هي راهي مش تشكيله. جورج ليكانز كان يلعب بها تشكيله 3 5 2، وكنت معناتها المردود اللي تقدم فيه المنتخب في الكان هذاك ب effectif اقل من l'effectif اللي عندنا تو، معناتها عديت تطرح هايلة برشا راهو في كان 2015 لعبنا. ظلمونا وقتها غينيا. ظلمونا غينيا الاستوائيه، صحيح، خرجونا. كنا نجموا نمشيو لبعيد، كنا نجموا حتى نوصلوا نهزوها البطولة هذيك. احمد عكاشي خرج buteur باربع بونتوات في البطولة هذيك، بالرغم اللي لعبنا اربع طراح كهو. التشكيلة هذيك عندك كشريده ومعلول مثلا يطلعوا برشا، l'apport offensif نتاعهم ياسر عالمي، معناها من اقوى. normalement يستغلهم. صحيح. يستغلهم. يحط ثلاث axial ات اللي هما نتصور غرام ولا جلاسي، مليح وطالبي، باش تلقى العيدوني والصخيري هم اللي لازمهم يغطيوا، عندهم ال tâche انهم يغطي على معلول وكشريد. كشريد. مع العاشوري ومعلول باش تلقاهم على couloir، من الشيره الاخرى تلقى المساكني par exemple ولا سيف الله لطيف ومعها كشريده، ويلعبوا على بونتا اللي هو جويني طويل يضرب بالراس وينجم. مثلا وعندك رفيعة والا برمضان باش يقدم القدام يعاون، ويبقى الصخيري والعيدوني يسكروا les couloirs اليمين واليسار، والثلاثة باش يولي شنو؟ ثلاثة وزوز قدامهم هكا خمسه، معناها التالي هكا خمسة على ال contre-attaque وستة القدام، خمسة خمسة، استغفر الله يا ربي، القدام. لازم يعرف كيفاش يوظف ال joueur ات، يعرف كل واحد ال tâche نتاعو في الرجوع للدفاع، معناها يعرف اللي معلول فما شكون يغطي عليه. والعيدوني وقتاش يرجع يغطي على معلول، وقتاش يطلع زاد حتى. والصخيري كيف كيف. وكهو هذيك هي التشكيلة تنجح، معناها مش خايبة برشا. معقول. واضح. به، هذا بالنسبة لحظوظ المنتخب في الكان. حظوظ المنتخب، انا الحقيقة مانيش متفائل برشا، بالرغم اللي l'effectif باهي وكل شيء. كل ما نلعبوا في افريقيا الغربيه، يعني بخلاف مصر اللي هي استثناء، ديما تمشي لبعيد وتفاجئنا. معناتها حتى في كل كان نقولوا ليه مصر عام سنين مش باش تعمل شيء، ديما تلقاها demi-finale، finale، تخرج جمعيات كبيره، كاميرون، المغرب، كوت ديفوار، تزيد العرب الاخرين، معناتها عرب الجزائر وتونس والمغرب ما يمشيوش لبعيد في افريقيا الغربيه. ان شاء الله يكذبوني المرة هذه. نتصور كان نوصلوا نصف نهائي تسمى حاجة باهيه. انا بالنسبة لي انا السيناريو نتاع كل مرة نعانيو من الاول ومن بعد نربحوا جمعية كبيره. Ça y est، عبارة هزينا ال Coupe d'Afrique، نجيو ضد جمعية في تونس. صحيح. وفرحه ودنيا، والفرحه هذيك تتعدى لل joueur ات، ومن بعد تروح اللي بعده، hop choc، تخسر. ديما تصير لنا في ال Coupe du Monde، في ال Coupe d'Afrique ديما تصير لنا. ونحن نلقاو برشا صعوبات في ال Coupe d'Afrique، نلقاو برشا صعوبات. المنتخب التونسي نجيو نربحوا في ال phase de poules، نتعداو بالدزان، deuxième tour نلعبوا ضد جمعية قوية نربحوها كيما اخر مرة بالضبط. فهمتني؟ لازم ساقينا على القاعه. عندنا effectif كيما قلت انت باهي، ينجم l'effectif يوصل لبعيد، اما l'entraîneur فارغ، ما عنديش ثقة في l'entraîneur. العقلية نتاع l'entraîneur نتاع انه يعرف كيفاش معناها ياخذ الملاعبيه يسيطر عليهم، فهمتني؟ ما عنديش ثقة في l'entraîneur. ان شاء الله يكذبوني، ان شاء الله خويا، ماذا بينا اخويا. حتى هما 20 سنه، 20 سنة على ال Coupe d'Afrique الاخرانيه، وقايد باش نهزوا Coupe d'Afrique. الجمهور بطبيعته باش يدز معاك، اما راهو الوقت اللي باش تخسر راهو باش تلقاو الجمهور كما راك، وقت اللي باش تسلط وباش تغلط راك انت باش تاكل معناها السب والعصا، فهمتني؟ لازم ساقينا في القاع. الاطراح الكل صعاب في l'Afrique، ما عادش طرح ساهل، الاطراح الكل صعاب، لازمك تجيبهم وت respecter المنافسين الكل، مش تلعب ضد الكبار بقدر والكل. تونس باهي كي تبدا underdog، تجي من البعيد وتربح، اما وقت اللي تولي هي favori على كصغار راهي تصعب على روحها. مشكلة كبيره. لازم العقلية لهنا respecter المنافسين الكل، الجمعيات الكل respecter وها، فهمتني؟ ونلعب، ندخلوا نلعبوا tactiquement نحن قويين، معروف التوانسة tactiquement ديما التوانسة قويين، يعرفوا يكوروا ويسكروا اللعب. لازمك تمشي ت respecter الخصوم الكل، القوي والضعيف، باش نجم تهز تعطي حقه، تعطي حقه، تعطي حقه، كل واحد تعطيه حقه، ما تنفخوش وما تهولوش ولا ما تضعفوش. بقدرة ربي ان شاء الله نمشيو نعملوا حاجه، ما انا ما حاسس لي نفس السيناريو باش يتعاود، وان شاء الله يكذبون. ان شاء الله. وانت ايش تحب تقول كلمة؟ انا والله ما نحبش ما نبعدش برشا عليكم في الراي. ان شاء الله خويا ما يصيروش مفاجآت غريبة في الكاس الافريقية هذه. ما عادش نتصور حتى شيء غريب نجم يصير. ما عادش نتصور حتى شيء غريب بصراحة. Sinon بالنسبة لي نتصور انه اي حاجة غير المتوقعة في الكاس الافريقية هذه باش تكون النسخة الاخيرة جلال القادري كناخب وطني ان شاء الله. نتصور هكا ان شاء الله يا ربي. اي خروج ولا اي مفاجاة هكا ولا هكا، خاطر الامال التونسيين محطوطة كبيرة على الكاس الافريقية هذه، واي غلطه راهي باش تصير نتصورها باش تكلف غالي وباش تكلفوا بلاصتو كناخب وطني. كا ان شاء الله فما كان خير ان شاء الله. به المنتخبات اللي مرشح به، شكون اللي ترشحوا باش يوصل demi-finale ال Coupe d'Afrique؟ اربع منتخبات قويين: كاميرون، الكوت ديفوار، نيجيريا المغرب. المغرب. وانت؟ انا بصراحة نتصورها باش تكون اربعة من صحراء افريقيا اليوم، باش يكونوا الكوت ديفوار صاحب الارض، نصور الكاميرون ونصور نيجيريا ومالي، منتخب قوي برشا مالي، ونصور باش يكونوا surprise، يكون surprise في الاصناف الشاب اقل من 17 عام، ديما في كاس العالم تلقى demi-finale، ومتفائل بالنسبة ليهم خاطر عندهم joueur ات كبيرة برشا، joueur ات كاسحه برشا كما حيدره وغيرهم. نصور هذوما هما الاربعة تاع ال demi-finale باش يكونوا كلهم من افريقيا السوداء. واضح. بالنسبة لي نيجيريا، كوت ديفوار، مصر، نيجيريا وكوت ديفوار ومصر والكاميرون. واضح. انا وانت كيف كيف، presque اختلاف مصر والمغرب. هذوما كانوا توقعاتنا لل top خويا الكا. ايوه. باهي، نعملوا تشكيله ال Coupe d'Afrique من l'Afrique، معناها كل واحد يعمل تشكيله. باهي، حارس ياسين بون، مريك، حكيمي ظهير ايمن، طالبي وشمسيل مبمبا في l'axe. باهي هذا مارسيل. Arrière gauche شكون arrière gauche؟ بن سبعيني مثلا، يمكن بن سبعيني، بن سبعيني. وسط صخيري، تصورش عندك خير منه. زياش، صخيري زياش، كويتي، غاناجي، تو نرجع له. صلاح، باس، شكون؟ اوسيمان، اوسيمان. شكون نساء؟ لحظة، باكايوكو نقول تاع كوت ديفوار. شكون المفاجأة؟ يمكن بونيفاس. باهي، ولا ارجع بالوسط. نرجع في الوسط، مازال واحد برك، قلت السخيري وزياش. الجزائر، المغرب، وين؟ مصر. فماش وسط اخر يا حيدر. يا مليلي يعني، لا لا. مرابط لا. مرابط حطيت السخيري في بلاصته، يمكن اوناحي تاع المغرب. نعطي انا تشكيلتي. تشكيلتي. باهي، بونو gardien، على اليمين حكيمي، على اليسار بن سبعيني، في l'axe نايف اكرد وطالبي، في الوسط السخيري، بيسوما تاع توتنهام. بيسوما بيسوما. بيسوما هاي سخيري وبيسوما، ومعاهم زياش القدام، صلاح، اوسيمان، وشكون، ومحرز. مش نلعب هكا، محرز وصلاح واوسيمان، واحسن entraîneur، شو اسمه ال entraîneur نتاعهم نتاع المغرب؟ ركراكي. هايل هايل هايل. انت؟ انا بالنسبة لي نحب انا gardien. لا نحبش نعطي تشكيله، نحب نعطي على احسن هداف، على احسن joueur. لحظة، نعطي تشكيله ومن بعد نعطيه هذيك. باهي باهي باهي. والله احسن تشكيله ما نبعدش برشا، انا السيمي هاربين عليا توا، ما نبعدش برشا على دي. gardien بونو، على اليمين حكيمي، زوز في l'axe مبيمبا ونزيدوهم نايف اجرد، على اليسار نتصور على اليسار اكثر واحد نجم نحطوه شو اسمه بن سبعيني. في الوسط نفضل حيدرة بسوما، وبينات السخيري ولا نديدي، ولا اكثرين مين مع السخيري. وفي الهجوم نحط محمد قدوس. هاي قدوس، هاي ولا نسيت قدوس، وبونتا بونيفاس الاكثرية، وعلى اليسار لا اوسيمان، بونيفاس الاكثرية، وعلى اليسار شكون تقعد على اليسار وشكون؟ قدوس يمينه، معناه صلاح ليه؟ ليه صلاح ليه مع المنتخب بقى. وعلى اليسار بصراحة ما نعرفش علاش نحب نقول العاشوري. العاشوري حقك خويا. المهم ما قلتش اونانا. المهم ما قلتش اونانا. تشوفوا نافكم تفريق يا ودي. لا على اليسار بصراحة بينات العاشوري وتوكو ايكامبي تاع الكاميرون. صاحبي وحش هذاك. نسينا joueur حقا، نسينا joueur في الوسط ما حطيناهوش، ما نعرفش est-ce que انتوما انغويسا، زومبو انغويسا. باهي هذوما تشكيلتنا خويا، ونشوفوا تو يحكموا. تشكيلتي، اختاروا تشكيلتي انا خويا. هذا يا خويا شعرنا لليوم، ان شاء الله خويا ينورونا في ال Coupe d'Afrique، ان شاء الله يفرحونا. والباهيه اللمة الاولاد، اغزر خويا العصير الفازات، اش قالكم ال option تاع العصير؟ والله هيل. وبلا كلمة نحب نعطيها في الاخر انا العباد اللي قاعدة تخدم على روحها que ce soit في اي domaine. راه بالنسبة لي انا اي انسان عنده حلمه وعنده حكاية يحب يكمل فيها يخدم على روحه، ما يستناش حتى كلام حتى انسان. حتى بصراحة الكلام ال positif تتلقاه وحدك من بعد. اخدم على روحك في اي موضوع تحب عليه، وما تقعدش مكبش في les moyens، ما تقعدش مكبش انت كاميرا وضوء ودرا شنيا، تو يجيب بطبيعتهم بشوية بشوية. كان انت عندك فكرة في راسك ابدا فيها، اي مجال تحب عليه. راهو بالتطور توا والتيك توك والانستغرام راك قادر توصل في اي حاجة، واخدم على روحك. وما شاء الله domaine sport قاعد يكبر برشا، عباد ولات قاعدة تخدم، ونشوف ال mouvement في تونس قاعد يتحسن برشا، وان شاء الله نشوفوا حاجة supérieure في تونس. وعلاش اللي عباد منورتنا وجاي خير برشا. عندنا برشا عباد بالحق، هذا نحب نقول انا كلمة، عندنا برشا عباد توا قاعدة تخدم في ال sport، برشا زاده. ما نحبش نسمي خاطر بالرسمي قاعدين يكثروا توا، وخاطر فما برشا غرام، العباد مغرمه بالكورة. والحاجة الباهيه اننا مختلفين في الجمعيات، كل واحد يحب جمعية في تونس ولا لبرا، اما نبروا على بعضنا، نفدلكوا على بعضنا، ذيك الكورة فهمتي، ما غير ننسبوا بعضنا وندخلوا في هذاك معناه في l'étape هذيك الخايبة. بالعكس نحن حاجة باهيه، كلها تعمل في فيديوهات، كلها مغرومه بالكرة، في الاخر كلنا مغرومين، صحيح، وكلنا نعاونوا بعضنا، ما فيهاش كلام هذايا، وبقدره ربي كنا باش نوصلوا. حاب ناخذ زمام الحوار وكلمه الختام، حاب نسالكم سؤال. 2024 باش تقعد العباد به côté خدمة، côté خدمة باش تقعد العباد 2024 خويا، بقدره ربي 2024 ان شاء الله برشا surprise ات خلدان. برشا surprise ات صاحبي. surprise ات عيطولك. اي خويا، surprise ات، دس على روحك برشا خويا. عندنا ال saison 2024 فيه برشا compétition ات. نبداو بشوية بشويه، Coupe d'Afrique، يسخن الموتور، الجاي خير، واستناو برشا خدمة من عند خدام، من عند فيه، من عند جلال. هاي actualité 4 K 2، تفرج انت ال produit professionnel جلال، فهمتني؟ تبعونا الكل على الانستغرام، على التيك توك، على الفيسبوك، يوتيوب، اي حاجه، subscribe، like، فازيت شباب. عندك كلمة خويا؟ 2024 ان شاء الله عامل انطلاقه، وال objectif نتاعي نحل chaîne يوتيوب. ان شاء الله خويا، ربي يسهل لك، ن supporter يو بعضنا. انا بالنسبة لي 2024 نحب كل عام انا خير من العام اللي قبله. بالنسبة لي انا compétition بيني وبين روحي اكثر من اني نقارن، ندخل في مقارنات بين العباد. وذينا ان شاء الله العباد الكل تمشي بالكلام هذايا، ابعد على المقارنات بينك وبين العباد، اغزر روحك انت خير من، قول انا نحب نكون نسخه خير من تاع 2023 في اي domaine تحب تكون فيه، سواء قرايتك، خدمتك، اللي هو. وعد روحك بالخير واخدم على الوعد نتاعك، وان شاء الله فما كان الخير وفما كان الخدمه. في الاخر شباب، ما تنساوش باش تبعوا الاولاد، تبعوا ضياء جلال، actualité 4 K 2. تو نخليو page ات الكل على في اللوطه في ال description، واللي بدينا به نكملوا به. ربي يصبر خواتنا في فلسطين وربي يفرج عليهم، والحرية لفلسطين. وما تنساش باش تقاطع، باش ت boycotter، ت partager، فهمتني؟ تحيا فلسطين. تحيا فلسطين، والسلام عليكم. السلام.